لا يمكن إنه نحط كل فلسطيني على كرسي علاج. هذا غير واقعي. إذا إحنا بنقيس قدرتنا الفردية أمام الاحتياجات الهائلة بنشعر بالعجز وما بنعمل الحد الأدنى. إنه الإنسان إذا بضل يتعرض لصور دموية، الدماغ بفقد الحساسية تبعته، ببطل قادر يشوف أو بصير يشوف مع شعور بالخدران الحسي. ممكن إنه نعاني من أعراض جسدية ما بتتفسر طبياً، وبنشوف كتير الناس بيعانوا من آلام بالرأس، وجع بطن، وجع بالصدر، شعور بالاختناق. جسمك أنتج مادة ستؤثر على جودة الجينات اللي رح تعبر لنسلك، ومش لأولادك المباشرين فقط، عدلك 4 أجيال لقدام. إذا أنت بدك تسحب المصداقية من حدا والمقدرة على الفعل من حدا، بدك تقول عنه مريض نفسي. الصدمة الاستعمارية مش بس بتحطمك أنت كفرد وبتخلي صدرك يوجعك عند الحاجز وبتأثر علي أنا وبتخليني ما أعرفش أنام، كمان هي تفقدنا الثقة ببعض. فمرات بتيجي عقدة الناجي لتخبي الشعور بالعجز. يعني الإنسان مش كأنه أسهل عليه إنه يشعر إنه مذنب من إنه يقول أنا كنت عاجز. السلام عليكم، أنا دكتورة سماح جبر، وحكينا اليوم مع أحمد البيقاوي بموضوع العجز والأثر النفسي في فلسطين وخارج فلسطين للأحداث اللي بنعيشها حالياً في غزة، وكيف بنفهمها من منظور الصدمة التاريخية الاستعمارية، وكيف يدفعنا هذا الإدراك لاجتراح تدخلات نفسية مختلفة ملائمة للوضع الفلسطيني. أتمنى إنه يلقى هذا الحوار إعجابكم. شكراً. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي، وضيفتي لليوم الدكتورة العزيزة سماح جبر. على مدار سنتين من الإبادة كانت توصل تقارب العديد من الأسئلة اللي بنفع نحطها ضمن سؤال كبير: شو نعمل مع عجزنا اليوم، أو كيف نتعامل مع سؤال العجز أو وصف العجز أو شعور العجز في الإبادة. وصلنا بأكتر من شكل، منه أسئلة تتعلق بشو لازم نعمل، كيف لازم نحس منيح، أو كيف لازم نتأكد من إنسانيتنا، أو ناس حتى بتروح بالتشكيك أكتر بمشاعرها وبنفسها من كثر تمكن شعور العجز من خلالها. الدكتورة في هذا الحوار بتحكي لنا فعليا عن الصدمة أو الصدمة الجماعية، بتحكي لنا عنها كيف هي مأساة العجز. وبنرجع اليوم في هذا الحوار منأصلها ونرجع لجذورها النفسية ونرجع لجذورها السياسية ضمن سياقنا الاستعماري، سياقنا تحت الاحتلال في فلسطين. ومنجرب نشوف أكتر كمان كيف نتعامل معه لمنطقين: منطق إنه الواحد يكون واقف على إجريه وداير باله على حاله بشكل جيد، وبذات الوقت يخدم مجتمعه ومحيطه وعائلته وناسه وأهله. في نقاشات كتير انتشرت على السوشيال ميديا راح تلاقونا اليوم منخوضها، أشياء تتعلق بمعايير غربية وأشياء تتعلق بمسارات فردية ومسارات جماعية. راح تشوفوا هذا الحوار بيعالج شعور العجز وبيحاول يجيب على سؤال وصلنا منكم كثير ويتم تداوله بشكل كبير: كيف نتعامل مع مشاعر العجز. قبل ما نبدأ بدي أشكركم مقدما على مشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا على اشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع. شكرا للعزيزة ساندي اللي شاركتنا هذا المقترح، يمكن أو آخر حدا شاركنا هذا المقترح وكانت موجودة معنا في التسجيل. وشكرا للعزيزة علا وتد اللي رافقتنا فعليا على مدار 2 وأكثر في المحاولة للإجابة على هذا السؤال والتفكير في محاوره والإعداد له. وبهيك نبدأ. شكرا إياس، وأهلا وسهلا دكتورة، يسعد صباحك، يعطيك ألف عافية. يسعد صباحك، أهلا فيك. أهلا، يسعد صباحك. يخليك ويديمك، وشكرا هيك على يعني هذا التنسيق السريع جدا لتسجيل الحلقة. بيسعدني، الحمد لله إنه زبطت الأمور.
دكتورة، أول شيء إحنا بتعرف الناس بتحكي مع بعضها على يعني مشاعر العجز والتقصير والخذلان وكتير من المشاعر السلبية والصدمات اللي بنعيشها، وبنيجي بنحملكم إياها الأخصائيين. بس امبارح وأنا قاعد هيك بفكر وبحضر قاعد وبحكي مع الأصدقاء، خطر لي فعليا أصلا أنتوا شو صار فيكم بالإبادة هاي. يعني أنتوا كمان عم بتمروا بظرف جديد على شعبنا، وحتى على مستوى الصحة النفسية بحجم فعليا الإبادة وحجم تبعاتها اللي عم بتكون موجودة، هي كمان عم تفرض تحديات كبيرة عليكم. يعني انتوا كمان معانا، فطمنونا عليكم بالأول. إحنا مختصي الصحة النفسية قصدك، صحيح؟ آه. بلا شك. أولا إحنا مواطنين فلسطينيين، اللي بيسوق شعبنا بيسوقنا، إحنا مش منفصلين عن هذا الشعب، بنجرب الإشي على جلدنا زينا زي أي فلسطيني تاني. وبالإضافة لهيك إحنا كمان علينا مسؤولية إنه آه، نستخدم معارفنا النفسية لفهم وتقدير وقعه على الناس، ونحاول إنه نيجي بإجابات مناسبة. وال... والعبء الإضافي اللي جربناه بالفترة الماضية إنه ما عندنا جوابات جاهزة للوضع الراهن. هذا الوضع غير مسبوق بتجربتنا الفلسطينية، من حيث شدة العدوان والألم الكبير اللي يمس كل أفراد المجتمع. وكمان غير مسبوق بالعلوم اللي إحنا تعرفنا عليها. كل العلوم النفسية المختصة بالصدمات بتعلمنا كيف نتدخل على افتراضين. في افتراضين اللي غير متحققين في الوضع الفلسطيني. الافتراض الأول إنه الحدث الصادم خلص وانتهى، والافتراض الثاني إنه الحدث الصادم واضح المعالم، له بداية واضحة ونهاية واضحة، وخلص وانتهى، يعني عنا فترة أمان اللي نتدخل فيها. وطبعا هدول الشرطين غير متحققين في التجربة الفلسطينية. فهذا طبعا كان آه، يعني أصبنا بالذهول في بداية الأحداث، وأدركنا إنه اللي كان ينفع سابقا أو بينفع في العلوم النفسية في سياقات مختلفة غير متحقق بالفترة الراهنة. وطبعا هذا النوع من الإدراك بيجبرنا إنه نيجي بجوابات جديدة. قديش أخذك وقت لو وصلتي لعرفتي تنضجي هدول يعني الجمل بشكل واضح من بداية الإبادة؟ يعني كمان وقعها كمان كنتوا عم تتعرفوا عليها، وقعها صادم وثقيل. طولتوا لميزتوا بشو عم نمرق؟ لا، الحقيقة أنا نشرت مقال في مجلة طبية مشهورة اسمها اللانست في شهر 11/23. هذا المقال يعني يطرح هدول السؤالين بدون ما يجاوب عليهم. استمر مم. التفكير بالجوابات فيما بعد، ولكن أنا من يعني بعد تقريبا أسبوعين من العدوان على غزة بدأت أكتب إنه كيف وصفت انهيار منظومة الطب النفسي، منظومة العلاج النفسي اللي أنشئت في الرعاية الصحية الأولية وفي المدارس. أنا كنت أشارك في بناء هذه المنظومة وأتعاون مع زملائي اللي موجودين في غزة، ونعمل استراتيجيات وطنية للصحة النفسية وللحد والوقاية من الانتحار، وأتردد على غزة لهذا السبب. فأنا في المقال هذا وصفت انهيار المنظومة الكامل، وكيف إنه إحنا ما كان ينفع سابقا لن ينفع بالفترة القادمة. وكانت نهاية المقال تأكيد على إنه بدون ظروف أمان لن نستطيع أن نقدم خدمات الصحة النفسية اللي إلها جدوى. يعني كل ما نحاول تقديمه هو ليس له جدوى. وهذا المقال كان رصين لدرجة إنه ما ترددت المجلة إنها تنشره، وكان له أصداء كبيرة في القطاع الطبي النفسي الأجنبي المهتم في الموضوع الفلسطيني. يعني أظن لفت انتباه الكثير من المنظمات غير الحكومية العاملة في فلسطين في مجال الطب النفسي. ومن هون نشأ عندي أنا تفكير جديد بعدة مواضيع، بقدر أقول ألخصهم في 4 مواضيع. الموضوع الأول هو إعادة النظر في الطب النفسي المهيمن اللي ينتج في الغرب، وهناك في افتراض إنه عالمي وينفع في كل مكان وزمان، فبلش إعادة التفكير فيه.
الشيء الثاني بلشنا نطلع على أماكن تانية في في جنوب العالم، في في العالم الجنوبي إذا بدك نحكي، اللي فيه الكثير من الاضطهاد والقمع، وشو اللي كان ينفعهم في تلك الأوقات. ومن هون أنا بقدر أقتبس كتير من باولو فريري ومن البرازيل، وإغناسيوس مارتان بارو اللي اشتغل في منطقة السلفادور في فترة اضطهاد وعنف سياسي، ومن فرانس فانون اللي اشتغل في الجزائر أثناء الحرب. مقولات ونظريات اللي ما بتعطي جوابات بالكامل ولكن لواقعنا الفلسطيني، ولكن تشجعنا إن نفكر خارج الصندوق، وإنه نجترح حلول وجوابات مناسبة أكثر للواقع تبعنا. والموضوع الثالث كان هو إعادة النظر بكل ما كتب غربيا عن مفهوم الصدمة، والتأكيد على إنه الصدمة في فلسطين هي يعني نستطيع أن نفهمها أكثر من خلال منظور الصدمة التاريخية الاستعمارية التي لا تؤثر فقط على أعداد هائلة من الأفراد، إنما تستهدف تكسير البنية الاجتماعية، النسيج الاجتماعي الفلسطيني. والحقيقة كل الأدوات الغربية بتعطينا حلول بعضها جيد لمعالجة الإنسان الذي يعاني، ولكن ما فيها حلول مناسبة لإعادة بناء النسيج الاجتماعي الذي تهتك. فالمنظور اللي بنحكي عنه تبع الصدمة التاريخية الاستعمارية بيعطينا حلول بتساعدنا أكتر إنه ندير بالنا على الفرد، بس ندير بالنا على المجتمع بنفس الوقت. والموضوع الرابع اللي كمان بيشغل حيز كبير من تفكيري هو متعلق بحقوق الإنسان ونظرة نقدية لحقوق الإنسان، لأنه كمان حقوق الإنسان وخلينا نقول الممارسات الطبية والنفسية المبنية على حقوق الإنسان قد تغفل التفكير الناقد في مجال حقوق الإنسان، وتتيح المجال لبعض الممارسات التي تساهم نوعا ما في الإساءة للفلسطيني المحتاج. لأنه مرات النهج المبني على حقوق الإنسان ينظر للوضع الفلسطيني وكأنه أي مأساة إنسانية، ويغفل إنها مأساة مقصودة، مأساة بنية سياسية، وهنالك إرادة بشرية اللي سمحت إنها تصير وساكتة عنها. يعني سد حاجات الناس وكأنه حصل زلزال في فلسطين، وإغفال إنه هذا عنف سياسي مقصود وفي إرادة سياسية متعمدة، بيخلينا نضوع جوهر ومعنى الصدمة. الصدمة لما تكون من صنع الإنسان لها وقع على النفس البشرية كتير أكبر من لما تكون بالصدفة، زي حادث السيارة أو زي زلزال. فهذه كلها أشياء اللي خلينا نقول كتبت عنها وفكرت فيها على مدى العامين الماضيين، وأنا من زمان عندي نزوع نحو هذا التفكير، ولكن يعني الظرف المؤلم في غزة وفي فلسطين بشكل عام أجبرني أني أكرس الكثير من الوقت والجهد للكتابة والتأطير بطريقة اللي بتساعدنا أكتر نفهم هذا الواقع ونعمل ردود مناسبة له. أنا دكتورة كنت دايما يعني متابعين كتاباتك ومتابعين إنتاجاتك وشايفين كيف دائما يعني هدول الأربع نقاط كانوا دائما شغلينك. بس كمان يعني بهذا الحوار عندي اعتقاد يعني إنه كمان الإبادة حطت ضغط عليك فوق الضغط أصلا اللي كان سابق. بمعنى إذا كنت سابقا بتناقشي بتعريف الصدمة، فصار فعليا ممكن يكون في ثقل آخر لتعريف الصدمة اليوم، أو ثقل أو ضغط أكثر عليك. كمان كل نقاش الصحة الغربية والمعايير ونقاش التسييس وكل هذا النقاش كان شيء ما قبل الإبادة، واليوم يعني صار لمكان، يعني صار أثقل ووقعه أكبر.
بس إذا بنفع أسألك لغير المختصين، لما أنت بتقول انهيار المنظومة، شو اللي كان وبتقولي إنه في أشياء كانت تنفع ما عادتش تنفع اليوم، ما عادتش تشتغل، زي شو؟ يعني مثلا في غزة كان عندهم نموذج متواضع وفعال لخدمات الصحة النفسية مبني. كان في عندهم مستشفى واحد وله مدير طبيب نفسي ممتاز زميلنا دكتور عبد الله الجمل. وكان عندهم 6 مراكز صحة نفسية مجتمعية حكومية، هدول بيوفروا خدمات مجانية. كنا ندرب الأطباء والممرضين على برنامج اسمه برنامج رأب الفجوة في الصحة النفسية، بحيث يستطيع الطبيب العام والممرضة المدربة إنهم يكتشفوا حالات المعاناة من مشكلة نفسية إذا بيجيهم الشخص على العيادات العامة بيشكي من وجع في بطنه، وجع في راسه، وجع في صدره. كانوا يقدروا يميزوا مين اللي بحاجة لخدمات صحة نفسية ومين الإنسان اللي شكواه هي بالفعل شكوى عضوية، ويقدموا خدمات مناسبة في الرعاية الأولية. هاي الخدمات كانت يعني توفر على 70% من الناس هدول إنهم يروحوا لخدمات أكثر تخصصاً لدى الطبيب النفسي. كان لديهم برنامج صحة نفسية مدرسية متطور أكثر من اللي موجود عندنا في الضفة، على يعني بالرغم من القدرات المحدودة اللي كانت لديهم هناك. خلقوا إشي اسمه وحدة الصحة النفسية في المدارس. أنت بتعرف إحنا عندنا ثلث الشعب الفلسطيني في المدارس. لما إحنا نخلق خدمة نفسية مناسبة في إطار المدرسة، عم بنوفر على هدول الأولاد يروحوا على الخدمات الحكومية اللي هي مش كتير ملائمة للأطفال. فكان عندهم هذا البرنامج فعال وكويس. أنا ترددت على غزة في عدة مرات. مرة دربنا أطباء الطوارئ وممرضي الطوارئ كيف إنه إذا بيستلموا شخص عنده محاولة انتحار يتأكدوا إنه لما يخرج من الطوارئ ما يضيع في شقوق المنظومة الصحية، يتأكدوا إنه هو بيروح على المنظومة الصحية النفسية اللازمة وبيتلقى العلاج المناسب. دربنا كمان المختصي الصحة النفسية اللي بيشتغلوا في المدارس كيف إنهم يعملوا تدخلات جماعية للأطفال اللي جايين من مناطق فيها صدمات أكتر بعد العدوانات المختلفة في 2014 في 2021 وهكذا. فكان عندهم يعني بيبدأوا بإنه يقدموا الخدمة للأطفال في مجموعة، واللي ما بيستفدش كفاية في مجموعة بتحول لخدمات أكثر تخصصاً فردية. فكان عندهم منظومة فعالة. يعني الحقيقة أنا عندي معرفة في مجال الطب النفسي في الإقليم. أنا دربت بأفغانستان وفي ليبيا وفي بتردد على مصر والأردن بعمل تدريبات. إحنا يعني استطعنا في فلسطين، وخلينا بدي أقول تحديداً في غزة، بمقدرات قليلة جداً إنه نبني خدمات صحة نفسية فعالة تفي بالغرض المطلوب وتسد الرمق. خلينا يعني عشان تكون كلماتي ما فيها مبالغة. واعتمدنا كتير على تخفيف هرمية خدمات الصحة النفسية وإنها ما تكون متمركزة حول الطبيب النفسي. أعطينا أدوار فعالة للطبيب العام، للممرضة، للقابلة، للميدوايف، للمعلم، للمرشد المدرسي. في مرات معينة دربنا الناس الواعظات والشيوخ اللي ممكن إنهم يستشاروا حول واحد عنده وسواس قهري ديني مثلا، وسواس قهري متعلق بالوضوء والصلاة، قبل ما يستشار الطبيب. فهذا تسطيح الهرم وتدريب الكثير من الناس عشان يعملوا سد للحاجة النفسية للناس، هذا كان نظام فعال غير مكلف اقتصاديا ويفي بالحاجة تبعت الناس، وبيقلل من الشعور بالوصمة ومن تردد الناس إنهم يتوجهوا للخدمات الأكثر تخصصاً اللي هي زي وين أنا بشتغل في العيادات الطبية النفسية المتخصصة أو في مستشفيات الطب النفسي. أوكي. دكتورة، خطط الإسعاف النفسي اللي كنتوا يعني شغالين عليها أو بتحضروا لإلها ما قبل الإبادة، اشتغلت في الإبادة؟
كل ما وصفته ليس له علاقة بخطط الإسعاف النفسي الحقيقة. في عملنا هنا بالضفة تدريبات كتير على الإسعاف النفسي وعملوا بغزة، بس أنا ما كنت يعني ضالعة بهذا الموضوع بشكل مباشر. الإسعاف النفسي الأولي هذا اللي ما وصفته اسمه استجابة الصحة النفسية للأزمات. هذا اللي أنا وصفته، وهو مختلف عن الإسعاف النفسي الأولي. الإسعاف النفسي الأولي هو بيحكي عن تدخلات من ناس متطوعين مدربين في أول 48 ساعة من حدوث حدث صادم. يعني لنفرض أنه صار في قصف في منطقة معينة، ضباط الإسعاف أو بعض المتطوعين أو بعض المؤسسات اللي بتشتغل في مجال الصحة النفسية المجتمعية بيزوروا المتضررين، بيقدموا لهم الاحتياجات الأساسية، بيشعروهم بالأمان إذا كان هذا بالإمكان، بيعطوهم الاحتياجات الأساسية، مكان اللي يناموا فيه، شرب، وجبات، وبيعلموهم إنه من الطبيعي إنه الإنسان يشعر ببعض الأعراض المزعجة بعد الحدث. هاي الأعراض ممكن إنها تروح خلال 48 ساعة، وممكن إنها تستمر لحتى شهر. إذا استمرت وبدك مساعدة أكتر بتقدر تتوجه للمؤسسة الفلانية. هذا اللي بنسميه إسعاف نفسي أولي. والحقيقة أنه في كتير ناس مدربين في غزة وفي الضفة على تقديم هذا النوع من الخدمات. والخدمات هاي منيحة وفعالة إذا إحنا بنحكي عن يعني عن صدمات تمس فئة قليلة من المجتمع، والمستجيبين هم كتار. اللي صار في غزة هي صدمة غامرة غمرت المجتمع، صدمات متكررة وغامرة، لم يبقى شخص غير مصاب. نفسهم هدول المدربين والمختصين في مجال الصحة النفسية تهدمت بيوتهم، بترت أطراف أولادهم، فقدوا أحبتهم، صاروا نازحين. المعالج النفسي لا يملك غير قميصه وبنطلونه اللي لابسهم. فالتوقع إنه تبقى هاي الخدمات فعالة بالطريقة اللي تم التخطيط لها هو توقع غير حقيقي. يعني صعب إنه يتحقق. برغم من هيك أنا شفت مثلا على التلفزيون في بعض الأطباء المدربين إنه كانوا مش فقط يعتنوا آم، ب- بمساعدة الطفل المجروح والمبتور من ناحية جسدية، كمان كانوا يحكوا معه بطريقة اللي بتخفف الألم النفسي، اللي تساهم في طمأنته. لكن كمان مرة احنا بنحكي عن شيء غامر يفوق قدرة مقدمي الخدمة على الاستجابة بالشكل اللي بنتمناه واللي كان مخطط له. حجم الإصابة كان أكبر بكثير من المتوقع أو من الطاقة والاستعداد للاستجابة لها. أنا أول مرة سمعت إسعاف نفسي كانت يعني يمكن قبل 3 سنين أو 4 سنين، كمان من متطوع أخذت التدريب على التعاطي مع أمهات الشهداء. فكانت بتحكي لي فعليا يعني هي في الضفة كانت بتحكي فعليا أنه كيف في الساعات الأولى في ضغط ما صرنا نميزه، صرنا ندركه، وصار في يعني تفكير أو مسار للتعاطي معه. بس لما صارت الإبادة مع كم الموت هذا الكبير اللي موجود، يعني قعدت أفكر أنه أصلا ما في حدا قادر بالمعادلة هاي. فمن هذا الباب يمكن كنت بجرب أشوف إذا أصلا كان في أي استعدادات سابقة موجودة للتعاطي الأولي مع هاي الحالات. يعني كان موجود؟ أنت عم بتقولي لي إنه لا، يعني هو انهيار كامل. كان في نعم، كانت يعني حجم الإصابة كان أكبر من الطاقة الاستعدادية. وخلينا أقول لك لا يوجد استعداد، ولا يعني ما كان ممكن إنه نستعد أحسن من ما استعدينا. ما كان ممكن. ما في استعداد اللي هو بيخلي الطواقم الطبية النفسية قادرة تشتغل بطريقة فعالة تحت القصف. ما في استعداد اللي بيقدم خدمات صحة نفسية ذات جدوى لما الأجسام كلها تحت المقصلة. كيف إحنا يعني الافتراض الأولي بخدمات الصحة النفسية إنه الإنسان بأمان. هذا الافتراض
لم يتحقق في غزة. فكل ما نقدمه هناك هو خدمات تلطيفية إذا بدك، بس مش خدمات ذات جدوى اللي بتعمل فرق ب الحالة النفسية للناس على المدى البعيد. بدي أعطيك كمان أمثلة على الاستعدادات اللي كانت موجودة سابقاً و... والجهد الكبير اللي بذله الزملاء في غزة عشان يقدموا استجابة مناسبة. يعني أنا قرأت مقال لدكتور عبد الله الجمل، وهو يعني طبيب محترم، أنا قابلته شخصياً في غزة، ويعني في تعاون مهني كان بيناتنا. هو كان مدير المستشفى الطب النفسي. وصف في المقال اللي كتبه باللانست كيف راح تحت الردم عشان يطلع بعض علب. راحت المستشفى الطب النفسي قصف يمكن في أول أسبوعين من العدوان. راح تحت الردم عشان يطلع بعض علب الأدوية النفسية لأنه كلها راحت. في زميل تاني اسمه دكتور سعيد الكحلوت، وهو أخصائي نفسي وله شهادات يعني لازم نسمع لها بانتباه. وصف قصة في دواء نادر الاستخدام اسمه ليبونكس. وصف كيف إنه مريضة اللي كانت مستقرة على دواء ليبونكس انهارت وتراجعت بشكل كبير لأنه الدواء لم يتوفر، وإنه كيف حاولت إنه تقتل ابن أخوها لأنها كانت متهيجة وغير مدركة وفقدت الرشد بسبب عدم توفر هذا الدواء لإلها بشكل محدد. وذكر حالات كثيرة من الناس اللي بالإضافة لأمراضهم النفسية اللي انتكست ورجعت في غياب المنظومة الطبية وفي غياب الأدوية وفي غياب المعالجين اللي كانوا يعرفوهم. كمان هم صاروا بيعانوا من الوسواس القهري الشديد والضلالات والنزوع نحو الانتحار، زائد القصف والفقدان والصدمة وكل ما سبق. فهو يعني في زملاء لنا اللي وصفوا الحالة اللي بتورجي قديش كان يعني في تحديات كبيرة. برغم من هيك أنا عرفت من زملاء آخرين إنه مثلا اللي بيشتغلوا في وزارة الصحة في غزة كيف كانوا يحطوا أسماء الأطباء والمختصين على قائمة واتساب ويخبروا، لأنه هم بينزحوا من مكان لمكان، كانوا يخبروا وين هم بيتنقلوا بحيث إنه المرضى يقدروا يوصلوهم. وإذا كانت تيجي أدوية يعلنوا عنها عشان يقدروا يوزعوهم على الناس. واحدة من الأشياء اللي أنا ذكرتها في مقال لانست، في مقال المجلة الطبية هاي، إنه إحنا في غياب أو أمام انهيار المنظومة الطبية اللي أعددناها سابقاً، يجب أن نتواضع ونتعلم كيف يساعد الناس أنفسهم في هذه الحالة. إحنا يعني أوكي اللي أعددناه إحنا بنعتبر نفسنا الخبراء، وقلنا إنه هاي المنظومة نافعة وفعالة في سد احتياج الناس. المنظومة اتدمرت، شفنا الناس كيف قاعدين بيحاولوا إنهم يساعدوا أنفسهم، شفنا ولا نزال بنشوف. طبعاً بالرغم من إنه الصورة قاتمة أكتر هلأ مع التفشي الجوع في غزة، والجوع هو يمكن أشرح فيما بعد كيف بيعمل استنزاف نفسي كبير. بس شفنا الناس عم بيجمعوا أولاد صغار وبدرسوهم القراءة والكتابة عشان ما ينشأش جيل بالكامل جاهل وأمي. شفنا ناس اللي قاعدين بيعملوا حلقات اللي بيراجعوا فيها آيات من القرآن الكريم اللي بترفع معنويات الناس في الوقت الصعب. شفنا الموسيقى اللي من إدوارد سعيد، اسمه غير حاضر على ذهني الآن، بيجمع الأطفال وبيساعدهم إنهم يغنوا وينشدوا ويعزفوا، ويستخدم من الصوت المزعج للطائرات الزنانة عنصر من عناصر الموسيقى اللي بيصنعها. فهذا ذكرني بشيء كتب عنه باولو فريري وإغناسيوس مارتنبرو، إنه بيحكوا إنه في مواجهة الاضطهاد والقمع المنظم الذي يستهدف إرادة الناس ونفسياتهم،
الاستجابة الجيدة هي تعتمد على فضائل المجتمع. فإحنا شفنا المجتمع الغزي يستخدم الفضائل تبعته في الرد على هذا العدوان، وبيحاولوا يدعموا بعض ما استطاعوا. وكلمة ما استطاعوا مهمة، لأنه هذه الحالة مش ثابتة، يا إما بنغذيها فبتزيد وبتتعمم، يا إما بنقطع عنها الوقود والغذاء وبتضعف هذه الحالة. يعني الافتراض إنه والله هذه نماذج أسطورية من غزة وخلص نطمئن عليهم وبدبروا حالهم لحالهم هو افتراض ظالم. لكن إحنا يجب أن ندرك إنه المجتمع يحاول أن يدافع عن نفسه من خلال الفضائل، من خلال التعبير عن نوع من التضامن، نوع من التلطف ببعضهم البعض أمام كل هذا الشر اللي بيسقط عليهم. ولكن في حد لقديش هاي الفضائل ممكن أن تصمد وتستمر في ظروف يعني فيها قهر مطبق وفيها عزلة مطبقة زي ما كمان إحنا بنشهد في غزة. مفهوم أو مصطلح العجز يمكن ما قبل الإبادة كنا نستخدمه في مواضع محدودة جدا، يعني حتى بالكتابات بالمقالات نادرا ما الواحد يعني يشوفه ويحكي عنه، بس تحول فعليا ل يعني مصطلح ووصف عام الناس تحته، يعني في مجموعة هيك من المشاعر المركبة بتحملها كلياتها للعجز. قبل ما أسألك عن تعريفه من مكان أو من منظور نفسي واجتماعي، أنتِ مرق عليكِ قبل الإبادة استخدامه بهذا الكم الكبير بسياقنا الفلسطيني؟ الحقيقة أنا لفت انتباهي لأني من زمان بسائل نفسي، من بداية ما تعلمت الطب النفسي بسائل نفسي حول تعريف الصدمة، لأنه هو غير موجود بالتعريف الرسمي، تعريف كتب الطب النفسية هو غير موجود بتعريف الصدمة حسب الكتب الرسمية. ولكن هناك بعض المفكرين وعلماء النفس المهمين اللي وصفوا الصدمة باختصار شديد ولكن بمعنى عميق جدا. قالوا إنه الصدمة هي مأساة العجز. هلأ التعريف الطبي النفسي هو تعريف بده صفحتين لا أقول لك إياه إيش هو. أما التفكير بالصدمة وكأنها مأساة الشعور بالعجز هو مختصر جدا وعميق جدا. إيش بيعني؟ بيعني إنه القدرات النفسية اللي عادة بتساعدنا في مواجهة الظروف الصعبة انهارت، بطلت قادرة إنها تتعامل، وهون الإنسان بينصدم. فهذا كمان مدخل بالنسبة لإلي، مدخل لإخراج الناس من الصدمة، إنه نعطيهم نساعدهم على اكتشاف أدوار تحررهم من الشعور بالعجز أمام هذه الحالة المطبقة. والحقيقة لما حكينا قبل شوي كيف إنه الفرق ما بين الصدمة الاستعمارية التاريخية وصدمة حادث السيارة أو صدمة الزلزال، خلينا نقول الزلزال كمان بكسر وبيحطم زي ما شفنا في مؤخرا في تركيا وسوريا، بيعمل مشهد بيشبه غزة المدمرة اليوم. ولكن الزلزال ما بيقصدش إنه يركع الناس على ركبهم، ما عنده هاي القصدية وغير متعمد. الزلزال بيحصل بالصدفة، ولا يستهدف قيمك ولا يستهدف مبادئك ولا يستهدف انتمائك، ولا بفهمك الزلزال إنه إذا أنت بتنزع حالك من عضويتك للشعب المستهدف بتنجو بنفسك، ولكن إذا بدك تنتمي بدنا نكسر راسك. الحرب تستقصدك، تستقصد معنوياتك وإيمانك ومنظومتك القيمية وشعورك بالانتماء للمجموعة المستهدفة. فعشان هيك الفرق بيناتهم هائل بكيف نعالج أثر الزلزال أو كيف نعالج أثر الحرب أو أثر العدوان السياسي على الأفراد. فالعجز هو جزء من الصنعة تبعت العدوان السياسي. يعني
العدوان، العنف السياسي هو له هذا الهدف المقصود، إنه يشعر الناس بالعجز، وبضل بضل يعني يشتد في هجمته لحتى ما أنت تعلن العجز. إذا أعلنت العجز تحقق الهدف، و... وممكن إنه خلص ينتهي العنف السياسي. هلأ ليش هذا الإشي بضر كتير من ناحية نفسية؟ لأنه الفرق بين الإنسان والمخلوقات الأخرى هي الوكالة والمقدرة على الفعل. الإنسان بيختلف عن المخلوقات التانية بأنه عنده إرادة، عنده أهداف، عنده قيم بتحركه، وعنده مقدرة على الفعل اللي بيمارسها. إذا أنت مستعمر يجب أن تتخلى عن كل هاي الأشياء من أجل النجاة البدنية الجسدية، بس بالمقابل أنت تم اغتيالك نفسياً. وإحنا إذا بنفهم الصدمة الاستعمارية على هذا النحو رح ندرك تماماً إنه ما يعرض علينا من علاجات مثل ال EMDR والعلاج السلوكي المعرفي المتمركز حول الصدمات ما بكفي. هو بينجدك شوي من الصور أو من الأحلام المزعجة أو من الآلام اللي ممكن تشعر فيها بجسدك من جراء الذكريات المزعجة. ولكن إذا كان التدخل هو غربي بحت لن يعيد لك الشعور بالوكالة والقدرة على الفعل والتفكير الناقد، ولن يعيد لك إنسانيتك التي تحطمت بفعل الاستعمار وبفعل العدوان السياسي. فعشان هيك يجب أن أنا ما برفض كل شيء جاي من الغرب. هنالك الأشياء النافعة والمنيحة اللي ممكن أن نأخذها بعين الاعتبار، ولكن يعني يجب أن نفهم كيف تجربتنا مختلفة ونحاول إنه نسد الفجوة الكبيرة الموجودة. لما بتسمعي حدا بيحكي عاجز جوا غزة اليوم، أو بتسمعي حدا عاجز برا، كيف بتفرق بينهم؟ شوف، هو هذا يعني بالآخر إحنا بنحكي عن شعور، والشعور هو زي النهر، مرة بيسرع، مرة بتباطأ، مرة بيكون صافي، مرة بيكون راكد. الشعور متحول. فممكن إنه الإنسان نفسه في مواقف معينة يشعر بالعجز، ولكن إذا أعاد ترتيب أولوياته وأهدافه ودوره في الحياة ممكن يلاقي منطقة صغيرة اللي بيقدر يكون فاعل فيها. أعطيك مشهد مؤلم جدا. أنا بطلع على الصور اللي بتجينا من غزة بنظرة فاحصة، وبشوف يعني بقدر أشوف صور إيجابية بالرغم من كل القتامة اللي بتجينا. في مشهد قاتم جدا لأولاد بيتنافسوا على الشوربة، واقفين عتكية بيستنوا طناجر وأوعية فارغة بيستنوا إنه يتعبى الشوربة لهم. في ولد اللي سقطت على راسه الشوربة الحارة وحرقته، وولاد أكبر منه أخذوه وساعدوه وحطوا على راسه ماء بارد. المشهد العام هو صورة عجز. بالنسبة لأولئك اللي قدروا إنهم ياخدوا هذا الولد ويديروا بالهم عليه ويعطوه نوع من أنواع التعاطف الإنساني، هذا تصرف بيحرر شوي من العجز. يعني طلع قديش المشهد قاتم جدا، بس حتى في هذه القتامة يمكن للإنسان إنه يحكي أشياء أو يعمل أشياء أو يفكر بطريقة أو يتفاعل مع الآخرين بطريقة بتخفف من الشعور بالعجز. بنفس الوقت أنا بحكي كتير مع الناس اللي من خارج فلسطين ومتأثرين لما يحصل في فلسطين. بعضهم فلسطينيين في الشتات وبعضهم غير فلسطينيين.
بيحكوا عن العجز، وكمان عندنا بالضفة وبالقدس في مناطق 48. وبعضهم بيحكي عن العجز وكأنه حالة نفسية ثابتة لا تتغير، وإنه أمام يعني بيقيسوا مقدراتنا القليلة الفردية والمخاطر الفردية المتعلقة بوظيفتهم، بشغلهم، ب آم، حياتهم المعيشية الخاصة، أمام الهيمنة الغربية المؤيدة لإسرائيل، وبحسوا بعجز تام. أظن إنه المعادلة المعقولة هي في مقولتين بيجوني من الأخلاقيات الإسلامية اللي بيساعدوا كتير. واحدة منهم إنه على الإنسان السعي وليس بلوغ المنال. على الإنسان السعي وليس بلوغ المنال، يعني إحنا بنحاول بطريق معينة، وصلنا ما وصلنا، وليس للإنسان إلا ما سعى. يعني السعي بحد ذاته في مكافأة مرضية نفسيا. والإشي الثاني إنه لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. هلأ شو يعني هذا الكلام؟ يعني أنت وسعك إنك تعمل بودكاست وتلقي الضوء على هذا الموضوع. أطباء معينين برا البلد بوسعهم إنه ييجوا على غزة بوفود طبية ويساعدوا. امرأة ربة بيت اللي ما عندها مهنة معينة بوسعها إنها تتبرع مثلا. ناس تانيين بوسعهم إنهم يشاركوا بمظاهرات. ما بنقدر إنه كل واحد فينا يغطي الاحتياج الهائل. إذا إحنا بنقيس قدرتنا الفردية أمام الاحتياجات الهائلة بنشعر بالعجز وما بنعمل الحد الأدنى اللي لازم نعمله. لكن إذا إحنا بنشوف حالنا قطرة في هذا المحيط، وهاي القطرة إلها سعة معينة، وهاي السعة ممكن إنها تزيد أو تنقص في المستقبل، أظن إنه هذا بيحررنا من الشعور بالعجز وبيخلينا نقدر نقدم إشي. واحدة من الأشياء اللي بترفع معنوياتنا هي إنه ما نكون وحيدين في مواجهة ما يحصل. إذا إحنا كل واحد فينا بفكر لحاله وبيهضم لحاله الإشي اللي بيعمله، بيشعر بقديش هو صغير وقديش هو معزول، ويتفشى الشعور بالعجز إذا أنت لحالك. لكن إذا أنت تتواصل مع مجموعة، بتشوف أقرب مؤسسة أو مجموعة من الناس مهتمة وفاعلة في اتجاه التصدي لهذا العدوان وتبعاته. وأنا هنا بدي أشرح شوي شو معنى التصدي للعدوان، لأنه التصدي مش بس على الأرض. التصدي ممكن يكون فكري. إحنا فلسطين لم تحتل فقط في القوة العسكرية على الأرض، كمان في إنشاء هيمنة على السردية وعلى الرواية التاريخية. فأظن كل واحد فينا بيقدر ياخد قطعة صغيرة، معركة صغيرة، اللي يقول أوكي هاي معركتي هون أنا بقدر أساهم. وما بنقيس الجدوى هذه المعركة إذا هذا بغير صورة ما يحصل على أرض الواقع في غزة. إحنا لازم نقيسها لأنه هل أنا عملت اللي بقدر عليه ولا لا. أظن هذا بيعطي نوع من التحرر النفسي من الشعور بالعجز. وأظن إنه لازم نعلم بعض كيف إنه يعني هي الأزمة هذه فرصة لكل واحد فينا إنه يكتشف مبادئه، يحاول إنه يرسخ نفسه ويعمل تشبث بالقيم وبالمفاهيم وبالأخلاقيات اللي شكلت شخصيته. هذه بتساعدنا في مواجهة ما يحصل لنا. بدي أرجع للمشهد اللي أنت حكيتيه بمشهد الصور أو الفيديوهات، يعني كمان وفكرة أنك أنت بتشوفي شيء مشرق كمان بالمشاهد القاتمة جدا. بتعرفي في الإعلام كان في إشي دائما، يعني لحد يعني بداية الإبادة كان هنالك ما ينظم فعليا النشر لحماية واحترام خصوصية الضحايا في كل مكان. كل هذه البروتوكولات انكسرت، وبالنسبة لي مش كتير سائل فيها، يعني لأنه في إشي أكبر انكسر. يعني
بذات الوقت في كسرها جاي من محل إنه أنت محتاجة تكسر الطوق اللي موجود عليك أو الحصار على الرواية زي ما تفضلتي، ومن مكان تاني كمان هذه الرواية يعني هذه الصور والفيديوهات تحولت ل... ل... لشيء سلبي، ما بعرف إذا بنفع أسميه هيك، لأنه من محل صار جزء من سلوك الناس وممارستها إنه تقعد 2-3 تتفرج على الفيديوهات وتبكي وتخزن، أو من مكان تاني بالنسبة لإلي إذا إنسان شاف صورة طفل مقطوع راسه، يعني هو شاف الماكسيموم على مستوى صور وكمل حياته أو كمل. فبالنسبة لإلي كمان عم باجي بشوف إنه في خليط من المشاعر اللي بيجينا بتعزز أصلا شعور بالعجز وبتخليني أقعد في البيت أكتر وأكتر. كيف تتعاملي مع هذا التناقض يعني؟ خليني أقول إنه بدي أقول لك موقفي الشخصي، وهذا شخصي مش بدون إطلاق أحكام على الآخرين. أنا شخصياً ما بستحسن الصور اللي فيها دماء وأشلاء، ما بحب إنها تنشر، وأعتقد إنها أنا نفسي بتضرر منها، بتضل براسي، بتضل ترجع لي إذا بشوفها. والإشي الثاني إنه إذا بحط حالي محل أهل هذا الإنسان اللي ظهرت أشلاءه ودماؤه، لو بفضل إنه الصورة المتبقية في ذهني تبقى أجمل صورة لهذا الإنسان اللي استشهد، أجمل صورة وأحلى صورة بنحط له إياها. لكن نفس الوقت أنا بفهم من وين أجا هذا الإشي. لما يبقى كل صحفي في غزة إما شهيد وإما مهدد بالاستشهاد، لما تبقى غزة منطقة مغلقة تماماً على الصحفيين العالميين إلا اللي بيروح على دبابة إسرائيلية وبيطلع من غزة بدبابة إسرائيلية والريبورت تبعه بينعرض على الجيش الإسرائيلي، مفهوم إنه المواطنين العاديين بدهم يحكوا قصتهم، بدهم يطلعوا الخبر، مفهوم. فعشان هيك صارت كتير من هاي الصور تخرج من ناس اللي هم هواة ومش مختصين، وبيقدروش يفلتروا قديش من هاي الصور مقبول أو ممنوع. فهي يعني من ناحية أقدر حاجة الناس إنهم يخبروا عن قصتهم، وأنا بعرف إنه هذا الإشي كمان مهم من ناحية نفسية، وكمان محكي عنه بمفاهيم علم النفس التحرري في أمريكا اللاتينية، إنه أمام محو السردية الإنسان يحتاج إنه يقول القصة تبعته. واليوم الموبايل مش كل الناس عندهم اللغة اللي بيقدروا يحكوا القصة تبعتهم، مرات إنه لما يصور، بالذات إنه إحنا شعب اللي دايما بنتكذب إذا بنحكي، الصورة هي عبارة عن دليل. فلما الإنسان يصور هو عم بيجيب دليل على شقفته من القصة اللي بده يحكيها. فبتفهم الدافع، ولكن بنفس الوقت أنا أدرك كمختصة في الطب النفسي إنه الإنسان إذا بضل يتعرض لصور دموية، الدماغ بفقد الحساسية تبعته، ببطل قادر يشوف أو بصير يشوف مع شعور بالخدران الحسي، فيفقد التعاطف وبينخلق نوع من أنواع التطبيع، إنه الفلسطيني دمه سايل ومشقف هذا إشي طبيعي. بطلت الصورة بتفاجئ، وإحنا بنشوف إنه بطلت الصورة بتفاجئ للأسف. بنشوف ردود فعل الناس إنه هاي الصور بطلت تفاجئ، أو الناس بطلوا يتطلعوا بمرقوا عنها سريعا. فلابد من تعليم الناس طرق أخرى بديلة اللي يقدروا يحكوا فيها عن هاي القصص اللي بتهمهم بطريقة تحافظ على أجمل الصور لأولادنا وأهلنا وأحبتنا في غزة، وبنفس الوقت تحكي الحقيقة. وعم بشوف إنه هلأ بيستخدم الأنيميشن، بعض الناس بيحاولوا يحكوا القصة من خلال الأنيميشن اللي نوعا ما بيخلق فلتر يمنع التخدير الحسي للناس للمشاهد. فاللي كمان للأسف مع الأزمات في فرص لتعلم جديد. يعني مثلا خليني أعطيك مثالين. شفنا إنه المواطنين العاديين عم بيتدربوا على إنه يقدموا إسعاف جسدي أولي، إسعاف أولي للجرحى. وشفنا نساء اللي بتعلموا إنهم
يتدربوا على القبالة على أساس إنه إذا في ست في الخيمة ولدت ومش قادرة توصل المستشفى يقدروا يولدوها. كذلك أنا بفكر إنه يجب إنه نعلم الناس اللي معهم موبايلات وبإمكانهم إنهم يصوروا زي دورات صحفية سريعة، إنه إيه، إيش المنتج اللي أنت ممكن تطلعه من الكاميرا تبعتك اللي له قبول وممكن إنه ينتشر ويساهم في نقل الحقيقة والرواية دون أن يضر بأصحاب هذه الصورة ودون أن يضر بالمشاهد أو يجعل المشاهد غير مكترث ومخدر عاطفيا تجاه الألم اللي أنت قاعد بتورجيه. ففي فرصة لإعداد المزيد من الناس اللي بيقدروا ينقلوا الخبر من غزة. بتحكي لي كمان انه اجسادنا او اجسامنا كمان عم بيطلع عليها يعني انعكاس هذه الصور، وانا بحكي خارج الاباده، يعني جوا الناس اللي عايشه جوا الاباده قادر اتخيل فعليا كيف اجسامها فعليا يعني بالضروره بقدرش الواحد يميز اذا نقص تغذيه ولا صدمه يعني. بس الناس اللي موجوده من برا عم تسمعوا كمان مثل ما بنحكى انه هذه الصدمات كمان عم بيكون في تعبيرات على اجسام الناس من حوالينا. شوف إحنا ما بعرف إيش بتقصد بالضبط الأجسام المجوعة. أولا التجويع هو نوع من أنواع الصدمة اللي إلها أثر جسدي معين، وعم بنشوف أجسام ما في اختلاف على إنها أجسام مجوعة. واحدة كمان هذه أجسام صعب إنه نورجيها، ولكن أمام تكذيب رواية التجويع بيضطروا الناس يكشفوا عن جروحهم وآلامهم ويقولوا شوفوا أولادي كيف مجوعين، هذه هي الأجسام تبعتنا. هذا من الأشياء المؤسفة، إنه إحنا أمام تكذيب روايتنا بنضطر إنه إن نعرض أنفسنا من أجل إثبات الحقيقة. سؤالك كان عن انا معلش اسف بدي اقاطعك، بس انا قصدت شيء تاني، بمعنى انه الاثار الصدمات على مستوى على اجسادنا في حالة غزة اليوم داخل الإبادة نظرا لوجود أكثر من سبب فعليا صعب إنه نشوفها. بمعنى إنه مثلا لما بشوف أنا حدا حوالي بحكي لي ظهري بوجعني، عندي صداع دائم، مش يعني في أسباب بالأجسام أو مشاكل أجسادنا عم بتعبر عنها اليوم. البعض بقول إنه هذه فعليا خلفيات كلها مشاعر صدمية. الصدمة وتبعات الصدمات اللي إحنا منعيشها على سكيل كتير أصغر، يعني على مكان أصغر. لما بنكون في اجتياح في البلد أو نتيجة ضغط ما، بتلاقي كل واحد بيحكي حاسس عندي ديسك، ولا حاسس عندي وجع راس، أو بروح على الدكتور والله ما هم فاهمين علي. هاي مشاهد كانت صغيرة بحياتنا يعني من الانتفاضة الثانية وإحنا طالعين. اليوم بتطلع على كميات من الشباب وكميات من الناس اللي موجودة عم تحكي بهذا الشيء يعني. فسؤالي طالع من محل إنه يعني مش مقارنة في غزة، بس غزة صعب علي أشوف الإشي بشكل واضح لأنه في مسببات كتيرة تنهك الجسد. بحالتنا إحنا برا غزة، هل في آثار هل قد واضحة زي ما بنحكي عنها على أجسادنا وأجسامنا؟ طبعا بس أنت بتقارن يعني شوية في فجوة كبيرة بالمقارنة. طبعا إذا بدك طبعا. أحكي، إحنا بغزة بنشوف أجسام مجوعة، بنشوف أجسام مبتورة، بتشوف أشياء صعبة جدا. وزي ما حكيت الإنهاك تبع الحياة اليومية بيفسر كل الآلام. فما بنقدر نقول إنه اللي وجع راسه هناك واللي وجع بطنه هو صحيح. بسبب حالة نفسية. لكن إحنا المشاهدين من برا اللي عنا نوع من الصدمة الثانوية آه، من أثر مشاهدة ما يحصل هناك والألم المترتب عليه، ممكن إنه نعاني من أعراض جسدية ما بتتفسر طبيا. وفي هاي الحالة بنقول إنه هذا نوع من الأعراض الصدمية. إذا إذا تأكدنا إنه لا يوجد عرض طبي اللي بفسر هذه الأعراض، لا يوجد مشكلة عضوية تفسر هذه الأعراض. وبنشوف كتير الناس بيعانوا من آلام بالرأس، وجع بطن، وجع بالصدر، شعور بالاختناق، صعوبة بالتنفس. هذا إشي شائع جدا في الناس المتأثرين نفسيا من أحوال صدمية. كمان بدي أحكي إنه بالفترة الأولى ما بعد الأحداث بغزة شفت كتير ناس ما بيقدروا يناموا.
صعوبة بالنوم، كانوا يضلوا يفيقوا ويتبعوا يعني بفيق من نومه عشان يقرأ الأخبار. هذه كانت شائعة جدا في الشهور الأولى، وفي ناس لليوم عندهم هاي ردة الفعل هذه، وفي ناس خلص اللي تأقلموا على هذا الوضع. في ناس بشوف كتير في عيادتي في الضفة وفي القدس، ناس اللي ما بيقدروا ياكلوا كردة فعل على التجويع اللي في غزة. وهذا الحكي كان من بدايات 24 كنا نشوفه يعني، وحتى اليوم. وكل ما بتشتد صور المجاعة بالفترة اللي كانوا ياكلوا فيها الناس علف الحيوانات، أو نشوف صور اللي الناس عم بيعملوا خبز وبينقصفوا ويتلوث الخبز بالدم. شفت كثير يعني أشخاص بالذات الصغار بالعمر، مراهقين، اللي بيوقفوا الأكل ومش ليوم أو يومين، يعني بصير في عندهم نحول وكأنهم هم نفسهم مجوعين. دكتور، الصدمات اللي عم نعيشها والمشاعر اللي موجودة اللي بتنتج عنها يعني وإحنا قاعدين بنتعاطى معها وبندرك فيها، كمان صرنا عم ندرك لشيء تاني، إنه إحنا أو في ادعاء عم بقول إنه إحنا ورثنا كمان صدمات من أجدادنا وآبائنا سابقا. بمعنى كمان حالة العودة لقضية النكبة، ومثلا بالنسبة لي على الجيل على الانتفاضة الثانية، هي مش رفاهية ولا مجرد حديث عن تعزيز الرواية الفلسطينية، هو شيء حقيقي بيتعلق بأنه إحنا يعني نراكم الصدمات على بعض أجيال وراء أجيال. هذا الادعاء ممكن تفسري لي أكثر؟ هذا حقيقة علمية، يعني مش ادعاء زائف هذا الكلام. مع التأكيد على إنه مأساة الشعب الفلسطيني أولا يمكن بلشت من سايكس بيكو ووعد بلفور. وقتها بلش الأجداد الفلسطينيين يدخلوا بمأزق. احنا شوية بنغفل بذكرنا الصعوبات اللي تعرض لها المجتمع الفلسطيني أيام الانتداب البريطاني، وهدم البيوت وشنق المجاهدين والفدائيين في ذلك الوقت، والسجن والاعتقالات. هذا شوية بنجيبش سيرته. هلأ النكبة إلها الوقع الخاص تبع الخسارة المعلنة. طبعا كان في خسارة الواحد يتحسسها ويتنبأ بها، ولكن صارت فعلية لا يمكن إنكارها بأحداث 47 و 48. وأنا برأيي إنه النكبة هو حدث متواصل، ولكن متغير بالكثافة تبعته، ومتواصل على مدى ما يزيد قرن من الزمان، ما يزيد عن قرن من الزمان، من 1916 سايكس بيكو، وعد بلفور، وما تبعه لا اليوم بعديد من الأحداث الصادمة اللي بتمس مجموعات مختلفة. لو تيجي يعني مجزرة كفر قاسم للمجتمع اللي هناك اللي بهديك الجغرافيا، قد يكون له وقع كتير مهم زي الانتفاضة الأولى على الناس اللي في الضفة وفي غزة وفي القدس. فيعني في أحداث بدنا نطلع قديش إحنا قريبين منها جغرافيا ومتأثرين بتبعاتها، ولكن يجب أن ننظر هذا اللي بنقصده بالصدمة التاريخية. تاريخية إنه عبر مدة زمنية طويلة وبشكل مقصود، وتستهدف مجموعات مختلفة من هذا الشعب لسبب مش شخصي. أنت مستهدف يا أحمد مش لأنك أحمد، لأنه شكلك تنتمي لمجموعة معينة، لأنك بتحكي بلغة معينة، لأنك جاي من منطقة جغرافية معينة. ما فيش شيء شخصي، بس بسبب إنك جزء من مجموعة أنت بتصير هدف. ف نعم، إحنا يجب أن ننظر للصدمة هاي على امتداد زمني طويل، أحداث نكبة طويلة. لما بنحكي إنه الصدمة العابرة للأجيال، هذا مش مجرد تعبير لغوي فارغ من المضمون. إذا بدنا نفسره علميا، في 3 آليات اللي بتعبر فيها الصدمة من جيل لآخر. أولاً فكر بالناس اللي تعرضوا للنكبة أو تعرضوا هلأ للأحداث في غزة.
أجسامهم طول الوقت عم بتمرق هرمونات سامة سيئة للجسم، كورتيزون، وهم يقاوموا عشان هم بدهم ينجوا بأنفسهم، فجسمهم بيطلع موصلات عصبية وهرمونات اللي هي غير جيدة. هذه تؤثر على المادة الجينية، على التعبير أو التشفير تبع المادة الجينية اللي بدها تمرق للأجيال اللاحقة. هذه النظرية اسمها نظرية epigenetics، اللي بتورجي إنه الأحداث الصادمة بتغير شوي من التعبيرات الجينية اللي موجودة عند الإنسان، وهذا بعبر سواء أنت قلت القصة ولا ما قلتها، سواء أولادك، إذا أولادك فيما بعد أنت طلعت ونجوت رحت عشت في سويسرا بظروف مثالية، ما أنتجه جسمك وأنت تحت الظرف الصادم، إذا كنت في تعذيب ولا إذا كنت في حصار ولا إذا تعرضت لنزوح، جسمك أنتج مادة ستؤثر على جودة الجينات اللي رح تعبر لنسلك، ومش لأولادك المباشرين فقط، عدلك 4 أجيال لقدام. هذا علم وهذا واقع، هذا الابيجينيتكس. كمان في الإشي اللي بندركه أكتر إحنا، إنه الرواية. لما أنت تسمع، يعني لما يجي حدا يقول لي مؤخرا قابلت رجل في أستراليا اللي كان لاجئ في لبنان واشتد عليه الاضطهاد في لبنان فلجأ لأستراليا، فهو بيحكي لي إنه عائلته كانت من أغلى عائلات منطقة المنشية والعجمي في يافا، من أغنى العائلات. جده كان ثري والكل بيعرفه، وهو بظروف النكبة ولد في اسطبل، وبعدين أهله راحوا فيه كلاجئ، وفي لبنان تعرض للقهر والاضطهاد كونه لاجئ غير مرغوب فيه هناك. فهذه الرحلة والقصة طبعاً بدها تعمل فرق بسيكولوجية هذا الإنسان، وبده يصير هو، لأنه في هاي القصة اللي ورثها عن آبائه وأجداده في الخلفية، بصير تفاعله مع الأحداث في فلسطين بتذكره بما مضى، وبتساعده، يعني بتخليه يستعيد الألم اللي ما حضره بنفسه، بيقدر يتخيل أكتر شو اللي مرقوا في أهله. فالصدمة تنتقل بالرواية، وتنتقل عن طريق الجينات، وتنتقل عن طريق الاتصال العاطفي. أفسر لك إياها إيش هاي الاتصال العاطفي. الأب اللي أمضى سنوات في السجن وجزء كبير من هاي السنوات بالعزل الانفرادي، إذا في يوم من الأيام وتعرض لتعذيب وتعرض لإساءة ولاتهام، في يوم من الأيام لو أفرج عنه وخرج رجع لبيته، لما يجي بده يربي ولد، طريقة اتصاله العاطفي بهذا الولد ستتأثر بتجربته الصادمة. إما ممكن إنه يكون عنده حماية زائدة لابنه، وممكن إنه يكون مشغول كتير بأعراض الصدمة تبعته ويكون غير متصل عاطفياً بابنه، وما بينهما أشياء، احتمالات كثيرة أخرى. فالصدمة تنتقل بالرواية وبالجينات وبكيفية الاتصال العاطفي اللي نشأ نتيجة الأحداث الصادمة اللي تعرضنا لها. كيف نتصل بأبنائنا. والعودة لهاي الجذور هي شرط للعلاج، للفهم والعلاج. بحبش شوي الإشراطات في العلاج النفسي، بس خلينا نقول إنه من بدي يعني أعطيك مثال وين العودة للجذور مهمة. بدي أحكي لك عن تجربة مؤلمة ومن خلالها نفهم ليش مهم إنه نعود للجذور. في تجربة انعملت 1940، عملها أول سيكولوجي، عالم نفس أمريكي أسود من جامعة كولومبيا، اسمها لعبة كلاركس. جاب مجموعة من الأطفال السود بين عمر 3 ل7، هدول لسه ما تعلموش الكذب، وأعطاهم لعبة بيضة ولعبة سوداء، وسألهم مجموعة من الأسئلة. هو وزوجته عملوا الدراسة. سألهم مين اللعبة المنيحة،
مين اللعبة السيئة، مين اللعبة الجميلة، مين اللعبة البشعة. وبالآخر سألهم، طبعا كانت الجوابات لمعظم المشاركين إنه اللعبة السوداء هي السيئة، اللعبة السوداء هي البشعة. بالآخر سألهم أني اللعبة اللي بتشبهك، فشافوا اللعبة السوداء وقالوا إنه هاي اللي بتشبهني. وتغير محيا الأولاد شكلهم، وهم بيعترفوا بيقولوا إنه اللعبة اللي وصفوها قبل بإنها سيئة وبشعة ومش منيحة إنه هي بتشبه لهم. هذه التجربة تكررت 60 مرة، 60 مرة على مدى التاريخ، ولا تزال نتائجها نفس الإشي. إحنا بنحكي بال1940 كان وقت التمييز العنصري، بس لا تزال تتكرر. ليش؟ لأنه الناس اللي بيتم التعامل معهم على أنهم أقل شأناً ممكن أن يستدخلوا هذا الشعور ويصيروا ينظروا لبعضهم بهذا الشكل. هذا اسمه تذويت الدونية، تذويت الشعور بالدونية، وهو واحدة من نتائج الصدمات التاريخية اللي تمس كيف الإنسان بيشوف حاله بيشوف مجتمعه. هلأ أنت بتقول هل العودة للتاريخ مهمة حتى الواحد نطلع جذورنا التاريخية حتى نتحرر؟ هو عنصر بيساعد. لما إحنا نفهم التاريخ اللي أدى بالأسود إنه يشوف حاله أقل، أو أدى بالعربي إنه ينفصل عن الجوانب المشرقة من تاريخه العربي وبس يشوف مرحلة الانحطاط، وقتها بنكون حبيسي الصدمة وحبيسي الشعور بالدونية. إنما إذا إحنا بنفهم الجذور التاريخية اللي أدت بنا إنه إحنا اليوم بنشوف بعضنا كمغلوبين، كمنحطين، بتعرف بعض الأمثلة العربية بتوجع القلب. أكيد سمعت بتعبير العرب جرب. من وين أجى هذا التعبير؟ إذا اللي بقول لك الحيطان يعني، أو حط راسك بين الروس وقول يا قطاع الروس، أو إن اللي بوس الكلب من تمه، أو اللي بتجوز إمي بقول له يا عمي. هذه أمثلة. المثل صار مثل لأنه يشترك فيه مجموعة بالتفكير، مجموعة كبيرة من الناس صارت تشترك بهاي الفكرة. لو فكرة ضلت براسك ما بتصير مثل أحمد، بس لما بيشترك فيها مجموعة كبيرة من الناس بالتفكير صارت مثل. وأنا برأيي هاي الأمثلة هي نتاج الصدمة التاريخية الاستعمارية اللي مش بس بتمس فلسطين حتى اليوم، بس بتمس العالم العربي، واللي بتخلينا ننظر نستدخل بعض ال ال الانعكاسات اللي أجتنا بالمرآة الاستعمارية، مرآة الاستشراق، اللي بتقول عنا همجيين، غير منظمين، غير متحضرين، أقل كفاءة، عنا واسطات ومحسوبيات. وطبعا الاستدخال مش بيكون فقط بالأفكار وبالفعل، لأنه إذا الواحد بينحكى له بضل ينحكى له أنت مجرم، ممكن إنه إذا بتجيب ولد صغير وبتضلك تقول له أنت كذاب، بصير يكذب ويستسهل الكذب على حاله. فهذه الأشياء اللي ممكن أن تحرر إذا عدنا للجذور التاريخية وروينا رواية تاريخية بديلة. لما إحنا مثلا في روايتنا التاريخية انحكى لنا كتير شغلات سلبية، بعضها صادق وبعضها كذب، كلها بتأثر علينا، وإحنا لازم يكون عندنا الشجاعة لمراجعة التاريخ بوحداته بفصوله السيئة عشان نتعلم منها دروس، وبفصوله المنيحة عشان نعيد تشكيل واقعنا بناء على الفصول المنيحة. يعني نرجع لتاريخ النكبة شوي بما إنك أنت ذكرته. بالنكبة قالوا لنا إنه يقال إنه الفلسطيني باع أرضه. ما هي أرض اللي إحنا بعناها بيع. هذه دعاية اللي هلأ انتشرت في العالم العربي عشان تقلل التعاطف العربي تجاه الفلسطيني. الحقيقة إنه في نسبة بسيطة جدا من الأرض الفلسطينية اللي تم بيعها، ولكن تم بيعها لأنه البريطانيين في وقت الانتداب قالوا إنه أي واحد برا فلسطين لا يستطيع أن يتحكم في أرضه، فسهلوا البيع على الناس. والعائلات اللي باعت هي عائلات خارج فلسطين،
كانت موجودة. فمراجعة التاريخ بتساعدنا إنه نخلق دفاعات عن الذي يقال. وكمان بينحكى عن إنه العرب تخلوا عنا وقالوا لنا خذوا المفاتيح وروحوا بترجعوا بظرف أسابيع. الخدعة الكبيرة في منه، بس في كمان هون إحنا في نابلس في مقبرة للشهداء العرب اللي حاربوا وقتلوا واستشهدوا في دفاعا عنا. فإحنا لازم نقدر نشوف الصورة بالجوانب السلبية والجوانب الإيجابية. إحنا لما نشوف إنه الأحداث الشديدة جدا والمخيفة جدا في غزة، مرات ممكن إنه الواحد يتصور إنه هذه نهاية القضية الفلسطينية، بس لما نتذكر إنه الأجداد مرقوا بإشي من هذا النوع ولم تكن نهاية القضية الفلسطينية، هذا نوعا ما يعني بيخلي الإنسان يتأمل إنه حتى لو الخسائر هائلة ولا نقلل من شأنها، لكن هذا مش بالضرورة إنه ينهي الهوية، ينهي الثقافة، ينهي هذا الشعب. وهون بيبدأ التفكير الجدي إنه إيش ممكن ينعمل أشياء اللي بتساعدنا إنه نلاقي تعبيرات أخرى وطرق أخرى اللي ندافع فيها عن القضية الفلسطينية. فهذا التفكير مهم، والعودة للجذور مهمة، ومراجعة التاريخ. إحنا شغلة أخيرة اللي بدي أختتم فيها الحديث عن التاريخ، إحنا شفنا في بداية العدوان والأعمال الإبادة في غزة تم تعبيد الطريق لإلها بمجموعة من الأكاذيب عن الرؤوس الأطفال الإسرائيليين المقطوعة، عن حرق واغتصاب النساء وما إلى غير ذلك من الأكاذيب. هلأ إذا إحنا حاضرنا عم بينكذب فيه، فهذا بيجعلنا مجبورين إنه نعيد التاريخ ونشوف قديش تم ضخ أكاذيب بالتاريخ تبعنا ونمحصها. ولكن هذا الشيء له رجاله اللي هم مختصين بالأمور التاريخية، وبيجمعوا هاي الروايات وبيفندوها وبيساعدونا إنه نفهم أكتر. وكمان الحفاظ على التاريخ الشفوي الفلسطيني. يعني في أشياء اللي إحنا سمعناها من أجدادنا اللي بتكذب الرواية الرسمية اللي توارثناها، كمان يجب أن تؤخذ بعين الاعتبار، ويجب أنه نجتهد على توثيق التاريخ بطريقة عادلة أكثر. فيعني هذا ما يقصد من مراجعة التاريخ، وأنه كيف ممكن أنه نلاقي فيه إمكانيات للتحرر. انت بتعرفوا، انت قاعدة بتحكي، انا بالنسبة لي حتى مش العودة للتاريخ هو مش إشي اختياري، هو إشي يعني باليوم يوم قاعدين بنعمله حرفيا. انا بالنسبة لي يعني بتعرفي هسه في طول كرم في اجتياح، فاخذوا مجموعة من البيوت. فبالنسبة لي في سنتين تعاطيت مع فكرة نزوح الأصدقاء في غزة لدرجة بطلت قادر أصلا يعني أعرف أستوعبها أو أتعامل معها، من كمية أنه البيت السابع أو البيت الثامن، أو أنك عادي تمرك على ستوري صبية بتحكي فعليا بس ساعدوني أوفر بيت في مكان ما بمواصفات ما وكذا. وهذه المشاعر كلياتها بترجع بتخلينا إذا في إشي بالنكبة إحنا يعني تعاطينا معه كقصص تجاوزناها، ترجعت مرة تانية أحيت كل هذه القصص. فتاريخنا أصلا وروايتنا اللي عرفناها بالنكبة رجعت مرة تانية كلياتها زي كأنه انعطاها حياة، يعني رجعت أخذت روح من أول وجديد وتقدمت. والإشي اللي براكم عليها اليوم إنه أنا عم بستعد فعليا هلأ بعد اللي شفته في غزة، يعني يمكن مني، من عيلتي، من أهلي، من طول كرم، من المحيط تبعنا، لأنه هذا المشهد ممكن يتكرر حوالينا. يعني وبتعرفي باليوم يوم هيك رسائل عادية. امبارح بحكي مع أهلي فبيحكوا لي خبروا بيت في المكان الفلاني انه يطلعوا منه بدهم ياخدوه. النفسية تبعت اذا اهلي بدهم يطلعوا برا البلد بصيروا يفكروا فعليا طب بدنا نترك البيت بلكن دخلوا. فطوال الوقت صارت حتى فكرة النزوح والتهجير هي مش مجرد قصة اللي هو خوف زي ما كان فترة الانتفاضة الثانية الخوف من الترانسفير كمفهوم سياسي. في شيء هون حمولي يعني عم بتكون سياسية واجتماعية ونفسية، بشوفها باليوم يوم بمحادثاتنا اليومية مع الناس. بصراحة ما بفكر إنه إشي اختياري. يعني أنا بس سألتك السؤال لما ذكرت الحدا اللي بسويسرا،
بقول قديش ممكن يساعده إنه يكون واضح ويقول له تعالي غالي أنا جيت من بلد فلانية صار معنا 1 2 3 يعني بهذا المنطق. دكتورة أنت شو جذور علاقتك بالصحة النفسية؟ أنا حبيت مواضيع علم النفس، لأنه في مكتبتنا في البيت كان في كتير كتب بعلم نفس. والدي كان مجاله educational psychology، علم النفس التربوي، وكان كتير كتب في البيت متعلقة بهذا الموضوع. هو كان أستاذ جامعي مش ممارس، ما يقعد مع ناس يعني وما عنده عيادة، لكن كان يدرس هاي الموضوعات في الجامعات الفلسطينية تقريبا كلها. كان بالأساس اشتغل في جامعة النجاح ثم جامعة القدس، كان يدرس في بير زيت كمان. فكان المواضيع شيقة وكان يحدث فيها، كان معجب بكارل روجرز مثلا، كان يحدثنا عن اللي هو كارل روجرز تبع المدرسة الإنسانية. وأنا بتخصص في كلية الطب. أنا من خريجين الدفعة الأولى في كلية الطب في جامعة القدس. كانت أول مرة في فلسطين بيكون في كلية طب للفلسطينيين. دخلت على هاي الكلية، وكان بوقت الانتفاضة الثانية. ولما كنا نتدرب بالبيت لحم وبرام الله وبالقدس، كنت أشوف في العيادات في الطوارئ أو في عيادات الطب العام كتير من الناس اللي بيجوا بأعراض جسدية ولكنها بالأساس نفسية، بس هم بيفكروا إنها اضطراب بالجسد. يعني مثلا كان في قصف بمنطقة بيت لحم، ثاني يوم في عيادة الأطفال يجي كتير أولاد مدرسة اللي عندهم تبول لا إرادي. ما كان عندهم تبول لا إرادي، ولكن مع القصف بيصير عندهم تبول لا إرادي. كان في كتير عمال اللي كانوا يشتغلوا في الداخل تعطلوا عن أشغالهم، فصاروا يجوا يشكوا من وجع بالصدر ووجع بالظهر، لأنه مش قادرين يوفروا يعني الخبز لأهلهم لما انقطعوا عن الشغل. فكان واضح لإني إنه إحنا بحاجة لطب نفسي في فلسطين. فأنا تخرجت من كلية الطب، وخلال 12 يوم طلع لي الفرصة إنه تخرجت من كلية الطب وعملت سنة امتياز في المقاصد. وفي آخر الامتياز يعني في حدا استدعاني وقال لي في فرصة للتخصص بالطب النفسي بفرنسا، وإني أتقدم لهذا البرنامج. وتقدمت للبرنامج وتم ابتعاثي وتخصصت بفرنسا. وبفرنسا عندهم مدرسة خاصة في الطب النفسي، لم أكتفي بها. فبعد ما خلصت دراستي بفرنسا، وهناك أنا عملت نوعين من الدراسة. عملت دراسة في الطب النفسي للبالغين، ولكن كان في دبلومة موازية في الطب النفسي للأطفال بنفس الوقت. عملت يعني كنت أدرس في برنامجين مع بعض، وتخرجت منهم. وبعديها رحت على كينغز كوليدج في لندن، وعملت برنامج قصير في العلاج السلوكي المعرفي، اللي عادة مش الأطباء النفسيين بروحوا له الأخصائيين النفسيين. ولكن أنا بشوف إنه كل ما بنعرف علوم نفسية أكتر، كل ما بيساعدنا وبيجعلنا فعالين أكتر كأطباء نفسيين. لأنه الطبيب النفسي في ناس اللي بيشوفوا إنه دوره بس يكتب دواء. أنا برأيي إنه آخر إشي بيعمله إنه يكتب الدواء بعد ما يكون استنفذ الحلول الأخرى. فأنا عملت علاج سلوكي معرفي، وبعديها اجيت بال2006 وبديت، كنت رئيسة قسم الصحة النفسية المجتمعية في رام الله، مسؤولة عن خدمات الصحة النفسية للناس اللي بيجوا على الصحة في رام الله. يعني هي بسموها catchment area، اللي هي يعني منطقة بتغطي حوالي كل أهل رام الله وقرى رام الله. يمكن 400 ألف مواطن، 350 400 ألف مواطن. فكانت لي يعني خبرة كلينيكية مميزة ومختلفة تماما عن اللي تدربت عليه بفرنسا. أنا لما تدربت بفرنسا كان مسؤول القسم اللي اشتغلت معه في اليوم المزدحم يشوف من 3 ل5 مرضى في اليوم المزدحم عنده. 5 كتير، كان كتير يتعب وكتير يتأخر. أنا أول يوم برام الله اشتغلت أجاني 60 مراجع أول يوم،
بتذكر كان بشهر 11 2006. فبديت شغلي هناك، وبالتوازي مع هذا العمل كمان درست لمدة 3 سنوات في الكلية الإسرائيلية للتحليل النفسي في الجيرمان كولوني في منطقة في القدس. درست تحليل نفسي لأنه كنت أدرس عشان أدرس، كنت أدرس عشان أخذ المعرفة وأدرب المختصين النفسيين في هذا المجال. بعديها ضليت لل 2016 في هذا الدور في رام الله. كنت أجمع ما بين الاستشارات النفسية والعمل الكلينيكي في المركز، وكنت كتير أدرب وأدرس. وبال 2016 صرت مسؤولة عن خدمات الصحة النفسية في الضفة من خلال دور مع وزارة الصحة. كنت رئيسة مركز الصحة النفسية المجتمعية في وزارة الصحة. وبهذا الوقت كمان زاد تواصلي مع الزملاء في غزة، وكنا نبني خطط واستراتيجيات. هذا الدور كمديرة وحدة الصحة النفسية في وزارة الصحة، من خلاله كنت أقوم بتفكير استراتيجي في مجال الصحة النفسية، بناء خطط استراتيجية للحد والوقاية من الانتحار، للاستعداد النفسي في حالات الطوارئ، صياغة خطة للصحة النفسية للمراهقين وللأطفال. انتهى هذا الدور بشهر 12/24 وتركت وزارة الصحة، وأنا الآن بحط وقت وجهد أكثر في العمل الفكري المرتبط بالصحة النفسية. بكتب كتير في هذا المجال، وطبعا لا أزال أمارس عمل كلينيكي في عيادتين، عيادة موجودة في القدس وعيادة موجودة في نابلس. ونشأتي في محيط مسيس؟ الحقيقة لا، مع إنه في يعني قصص خلينا نقول اللي صارت ما قبل ميلادي في العائلة. يعني أنا بعرف إنه جدي أبو أمي تم سجنه بال36 من قبل البريطانيين، وهو كان مدير مدرسة. ولكن أنت حكيت إنك من طول كرم. هو من بلعة، وكان متزوج بيافا. ففي منطقة بلعة أنا بعرف، أنا ما بعرف جدي، ما يعني هو توفي قبل ما ميلادي، ولكن بعرف إنه انسجن عند البريطانيين. وبتذكر من أمي إنه كانت تقول إنه كان يضل لما طلع من السجن كان يضل يغني أغنية آه يا ظلام السجن خيم إننا نهوى الظلام، ليس بعد السجن إلا فجر مجد يتعالى. I think هيك الأبيات. وكان في كمان إلي خال اللي أمضى وقت كبير بالسجن وتحرر بتبادل أسرى. ولكن إحنا في البيت أكاديميين، التركيز كان على التعليم. فهذول في الجيل السابق في البيت كان يعني كلنا نهتم بالتعلم اهتمام شديد. هذه كانت رؤية والدي، لأنه كيف ممكن نرفع من مستوى، يعني هذه المشاركة اللي مسؤوليتنا في المجتمع، إنه نتعلم منيح، نكون مواطنين جيدين، نعلم أولادنا منيح. وكان في جيل يعني والدي وأهله ومعظم أبناء العائلة هم بمجال التعليم. وبعدين نشأ عنا جيل آخر من الأطباء، أنا وخواتي وكمان أولاد أخواتي في هذا المجال. فإحنا يعني مساهمتنا هي تعليمية مهنية. ما في عنا تجار في العيلة، ما في عنا سياسيين في العيلة أبدا، ولكن مواطنين عاديين بنشغل أدوار مهمة في خدمة المجتمع. وبنتمنى إنه يعني تكون هذه المساهمة هي الدور اللي بنقدر نلعبه، وبنتمنى إنه يكون ذو معنى للآخرين. قديش كان عمرك لما عرفتي قصة سيدك؟ شوف، يمكن 8 سنين
6 سنين 8 سنين هيك إشي بهاي الفترة. أنا أصلاً وعي لأنه إيش معنى فلسطيني يمكن بلش بصبرا وشتلة. بتذكر إنه بهداك الوقت بتذكر وجوه أهلي وهم بيسمعوا الأخبار عن صبرا وشتلة. هداك بالوقت كان عمري 6 سنين، وكان بداية وعي إنه في عنا في مجتمع اسمه المجتمع الفلسطيني، في ناس لاجئين برا. من هداك الوقت صار عندي اهتمام إني أقرأ عناوين الأخبار من عمر 6 سنين. وبعدين صرنا نسمع يعني مقتطفات صغيرة من القصص عن جدي وعن خالي. ولكن الحقيقة أنا برأيي إنه لأنه هذه أحداث كانت صادمة للعائلة، ما بيحكوش عنها كتير من منطلق الحماية الزائدة، فبيحبوش يحكوا عنها كتير. كيف حماية زائدة؟ إنه بدهم مشيانا إنه نعرف كتير بهاي الأخبار عشان ما نتسيس. بفكر إنه من هذا المنطلق. وكان في تركيز كتير على الدور الأكاديمي اللاسياسي، لكن كان في انتماء. يعني والدي، إحنا من القدس، لما والدي اختار إنه كان ممكن عنده خيار إنه يشتغل بالجامعة العبرية كمدرس، أو خيار إنه يشتغل بجامعة النجاح الوطنية. خيار إنه يروح على جامعة النجاح الوطنية يشتغل فيها هو خيار إنه بده يحط جهده ووقته، يصب جهده في بناء المجتمع الفلسطيني. وإحنا في عائلتنا إحنا من القدس، مثلا في عنا أطباء بيشتغلوا في النظام الطبي الإسرائيلي. أنا كان خياري إني أشتغل في المنظومة الفلسطينية إلى حين. وكمان درست أنا في الجامعات الفلسطينية. يعني مرات الواحد خيارات حياته هي تعبير غير مباشر عن الانتماء، وين هو بده يصرف الجهد والوقت، وين بده يبني أكتر. في عائلتنا في ناس اللي بيشتغلوا بالمنظومة التعليمية وبالمنظومة الطبية الإسرائيلية لأنه هذا المتاح والسهل لأهل القدس. وفي ناس اللي يعني أخذوا على عاتقهم إنه يتجاوزوا الحواجز ويطلعوا بشكل يومي ويشتغلوا في المنظومة الفلسطينية. وفي كلتا المنظومتين في تحديات كبيرة، وفي أسئلة قيمية كبيرة كمان، إنه إذا هذا الإشي الأمثل لازم نعمله ولا لا. كمان هذا الانتماء لمؤسسة والشغل معها هو كمان مش خيار سهل دايما، وممكن إنه يطرح أسئلة وجودية على الإنسان وين بده يحط وقته وجهده. وأنا يعني سعيدة إنه بهذا العمر حررت نفسي من المؤسسات وبقدر أساهم أكتر بالإنتاج الفكري اللي بيشبه قيمي الذاتية، ومش بحاجة إني كتير أقلق على أي شكل من التعارض ما بين قيم الذاتية وقيم المؤسسة التي أنتمي إليها. أنا معلش بدي أرجع لسؤال فلسطين، لأنه في تقارب بالمناسبة. إحنا من نرجع يعني هذا من بداية تقارب، من الحلقة 1 يمكن بنرجع لجذور العلاقة مع فلسطين. وأنا برفض دائما هذه الإجابات اللي هي إنه إحنا خلقنا بفلسطين وطبيعي نخلق يعني يكون في هذه العلاقة اللي موجودة. ودائما ببحث عن الحادثة الأولى، إذا بنفع نسميها، أو واحدة من الحوادث الأولى اللي حولت هذه العلاقة من علاقة ممكن تكون لوحة على حيط لهذا الاشتباك اللي انت عايشتيه، يعني او هذا الاصرار بالمسار اللي انت عايشتيه. فاذا بنرجع انا وياك للقصص الاولى اللي وعيتي لها. شو القصة اللي صارت شفتيها او شفتيها بشكل مباشر او شفتيها صارت مع محيطك؟ اذا بنفع اقول غير قصة صبرا وشتيلة، الا اذا هي قصة صبرا وشتيلة بالنسبة لك هي الحادثة اللي عملت هذا الاشتباك. هي مش اللي عملت هذا الاشتباك بس، هي بداية وعي على الهوية الجمعية والهوية الوطنية. يعني أنا بتذكر شكل أهلي، تعبيرات وجههم هم بيشوفوا الأخبار، بيسمعوا الأخبار. فهي كانت بداية وعي على إنه في إشي ليس على ما يرام به، بخص أهلي، بخص العائلة،
بتذكر يعني هذا كانت بداية الوعي. مش قادرة أتذكر إنه في حادثة بعينها اللي اللي خلتني أخذ هذا المسار بحياتي. هي مجموعة، يعني أنا بعتقد إنه مشاعر الحزن والتي تقود إلى فعل باتجاه فلسطين كان دائما موجود في العائلة، ولكن بطريقة إنه كيف نربي أكتر، كيف نبني أكتر، كيف نساهم بالمجتمع. أنا باجي من عائلة، يعني والدتي مديرة مدرسة ووالدي كان في التعليم الجامعي. في نوع من التقدير العالي لمهنة التعليم، نوع من التقدير. يعني إحنا بنشوف إنه المعلم بنى للمجتمع ولقيم المجتمع. والحقيقة إنه أنا ضل عندي هذا الاعتقاد لحتى ما خرجت على المؤسسات الفلسطينية، وشفت إنه أهلي كانت شوي نظرتهم مثالية بزيادة لموضوع التعليم، لأنه صرنا نشوف إنه هذا المجتمع، يعني كان خيار والدي إنه يشتغل في المؤسسات الفلسطينية والتعليم خيار صعب على العيلة. يغيب كل يوم ويروح على نابلس من القدس، وكان بإمكانه إنه ياخد شغل باب البيت. يعني إحنا كنا ساكنين بشعفاط في القدس بهداك الوقت. وكانت الصورة إنه إحنا بنبني مجتمع. كان لنا بيت في ضاحية البريد. بتذكر بوقت الانتفاضة الأولى، أنا كان عمري يمكن 11-12 بالانتفاضة الأولى، كان يجي على البيت طلاب من جامعة بير زيت ومن جامعة النجاح اللي يعطيهم دروس جوا البيت تعليم. كانت الجامعات مسكرة. فهذه الممارسات الوطنية الصامتة اللي بدون شعارات، اللي بدون مزاودات، هي كانت موجودة كتير بالعائلة. لما طلعت أنا على الحياة في الضفة وفي في المؤسسات، صرت أشوف كتير مزاودات، كتير تشدق بالشعارات الوطنية بدون ممارسة وطنية فعلية، بدون بناء حقيقي للمجتمع. فهذا شوي كان بخربش وبيحطني بمحل غير مريح ما بين قيم الشخصية وما بين قيم الجهات اللي أنا بشتغل معها. وبدون يعني الإتيان على ذكر الكثير من التفاصيل، كان في مواقف حرجة، وكان مع كل موقف لازم أخده بقوة. كان في ثمن، وأنا يعني كان عندي استعداد إنه أدفع الثمن بدون ما يعني حفاظا على إني أشعر براحة بضميري، وأشعر إنه القيم الفردية هي اللي تقود عملي. وقدرت أحافظ على هذا الإشي على مدى 20 سنة من العمل في المؤسسات الفلسطينية. وسعيدة إنه حسيت إنه أثناء وجودي هناك قمت بما علي القيام به، وقدمت أحسن ما لدي بمحاولة بناء. ولما وصلنا لمرحلة إنه لم يعد ممكن البناء أكثر، يمكن صار من الضروري إنه أنا أعمل، يعني أقفل هذا الفصل من حياتي وأبدأ فصل جديد اللي بقدر أعبر فيه عن حالي، ويبقى صوتي وممارساتي وشغلي بتشبه قيمي بشكل صريح أكتر. وهاي الفترة اللي أنا فيها حاليا، وبتمنى إنها تستمر لفترة طويلة. هذا المسار اللي انت فيه، قديش لعب فيه دور فكرة انه عندك اكسس على كل فلسطين؟ يعني انا بسمع اسمك في مناطق 48 في القدس، في الضفة، في غزة، واشتغلتي مع مجموعات في كل مكان. تعرف هدول قلائل بفلسطين اللي عندهم قدرة على الاحتكاك والعمل والتواجد، يعني والانخراط بالتجمعات الفلسطينية المختلفة. الحمد لله، هذه من الأشياء اللي يعني اللي بشعر بإني كنت محظوظة فيها.
وموفقة فيها إنه أقدر أشتغل في أماكن عديدة. أنا باجي من القدس، اشتغلت في الضفة، وفي الضفة تقريبا كل بقعة بالضفة وصلت لها، واشتغلت في غزة، وفي إلي تفاعل آه، متكرر ولكنه مش على طول مع زملاء في مناطق 48، وبقدم لهم دورات وتدريبات، وبيزداد هذا التفاعل معهم. طبعا بعطيني إدراك واسع للواقع السياسي في داخل فلسطين، ولكن كمان أنا إلي نشاطات كبيرة في الإقليم في مجال الطب النفسي. أنا من اللجنة التي تمتحن الأطباء النفسيين اللي بدهم يقدموا البورد العربي. في شهر 10 راح أروح لامتحان اللي نعمله للزملاء الخريجين من العالم العربي. وكمان دربت كتير في مناطق الجوار. من أغرب التجارب اللي كانت لي وكانت نافعة، قاسية ولكن نافعة، هي التدريب في أفغانستان. كمان هذه كانت تجربة مميزة. ولكن كمان أنا حدا اللي متواصل مع حركة التضامن العالمية مع فلسطين في بقاع عديدة، بالذات في أوروبا، في فرنسا وإيطاليا، لأنه عندي كتب منشورة باللغة الإيطالية وباللغة الفرنسية، و وكمان في أمريكا وجنوب إفريقيا وأستراليا. يعني أتفاعل مع الناشطين المهتمين في الموضوع الفلسطيني. جزء كبير منهم هم مهتمين بالموضوع الفلسطيني من خلال المنظور النفسي والطبي، وجزء آخر هم مهتمين بالشأن السياسي وبيحاولوا أنهم يدعموا فلسطين من ناحية، يعني بكل ما لديهم من قدرات إعلاميا، ومن ناحية يعني من ناحية مناصرة وداخل النقابات تبعتهم. فهذا كمان بيعطيني فكرة عن كيف ممكن تقوية التضامن العالمي مع الفلسطينيين بشكل كبير. دكتورة، أنت نشأت في أو درست في الغرب، وعندك نقد فعليا لمعايير غربية كتيرة في مجال الصحة النفسية. بنفع تقولي لي كيف تطور هذا النقد؟ يعني من وين نشأ وكيف تطور؟ نعم، بس أنا بدي أوضح أنه أنا يعني مش كل تعليمي بالغرب، كمان أنا تعلمت هون، ولكن هون إحنا بنتعلم علوم غربية بدون تفكير ناقد. يمكن لما درست بالغرب كان أرحم، على الأقل كنت عارفة في حالك في الغرب يعني. يعني بالعكس هون يعني في تأكيد وانبهار بالعلوم الغربية، في انبهار يمنعنا من التفكير الناقد بالعلوم الغربية. كيف نشأ الحقيقة من يعني مع كل لقاء مع المريض، مع كل لقاء مع الناس اللي بيراجعونا، إذا إحنا منفتحين على فكرة التعلم من الناس، التعلم من المراجعين، التعلم من المرضى، هذا بيخلينا نشوف أشياء اللي تعاكس اللي بيعلمونا إياه بالغرب أحيانا. فبيطلب منا إنه نحاول نخلق توافق معين. بعدين هذا على المستوى الأول، يعني إنه اللقاء مع المنتفع بيخلينا يعني يدخل القليل من الشك على الممارسات. وبنشوف إنه في كتير من المرات، لما أنا بقول لك إنه بفرنسا كان اليوم المزدحم فيه 5، اليوم الأول على مكتبي في رام الله كان في 60 مراجع، طبعا راح أشتغل بطريقة مختلفة عن اللي تعلمت فيها طبعا. الإشي الثاني إنه يعني أنا هلأ في عندي كلام كتير كتير تفصيلي اللي أنا بدرسه بدورات عن كيف بيختلف الممارسة الغربية عن الاحتياج اللي هون. بس إذا إحنا بنيجي بنطلع في كتير كلام اللي بنحكيه بالطب وبالطب النفسي، إنه هل الممارسة مشفوعة بالدليل العلمي؟ وتقريبا في تحريم للممارسات غير المشفوعة بالدليل العلمي. لكن السؤال المهم، أين نشأ الدليل العلمي؟ أين نشأ؟ إذا نشأ في أوروبا للرجل الأبيض اللي مرتاح اقتصادياً واللي لا يعاني من اضطهاد سياسي، كيف أنا بدي أوائم هاي الممارسة لحدا اللي مقهور اقتصادياً، مقهور سياسياً،
مهدد بالسلامة تبعته، بيجي عندي اليوم وبقول لي الله أعلم أجي المرة الجاية لأني راح أروح لأنه ممكن إنه يعاد اعتقالي ولا لا. فكيف يعني الافتراض إنه الممارسة اللي نفعت هناك كيف بدها تنفع هون؟ لما إحنا يعني بنحكي كتير عن التدخلات الفردية العلاجية، هلأ كتير في ترويج غربي، وللأسف عم بشوف أنا كمان على السوشيال ميديا في ترويج فج للعلاج النفسي الفردي. هلأ هذا ما بيقول إنه واحد يبقى يعاني ويسكت عن المعاناة تبعته، طبعا عندما يكون في حاجة الشخص لازم إنه يتوجه، بس وكأنه اللي مروجيه هذا النهج بيقولوا لك إنه شو مالك فيك إشي غلط إذا أنت ما رحتش على معالج. الحكي مش مزبوط، لأنه إحنا في مجتمع إنه أنت بتقعد مع أختك، بتقعد مع جارك، بتقعد مع زميلك في العمل وبتحكي وبترتاح، لأنه بتلاقي آه، كتير عناصر علاجية اللي ممكن يوفروا لك إياها بدون ما تعرف إنه هذه عناصر علاجية. هلأ في شغلات اللي ما بتنحكى مع القرايب والمعارف اللي ممكن إنها تنحكى مع معالج مختص، ولكن في فلسطين حجم المصاب هائل، ما في حدا فينا مش مصاب، أنت صالح ولا طالح، وطني ولا مش وطني، متعلم ولا جاهل، كل واحد فينا متأثر بدرجة أو بأخرى بالأحداث اللي موجودة. هل هذا يعني إنه بدنا نحط كل فلسطيني على كرسي علاجي؟ غير صحيح. عشان هيك يجب إنه نتوجه لأنماط مختلفة من العلاج، اللي هي زي مجموعات تشافي أو مجموعات استماع. بدي أعطي مثال، توجه لي الكثير من الصحفيين بعد الاغتيال اللي كان صاعق في وقته لشيرين أبو عقلة رحمة الله عليها. كثير من الصحفيين توجهوا لي بدهم علاج فردي، بعضهم أجل علاج فردي، ولكن في هذاك الوقت أنا اقترحت إنه نعمل مجموعة استماع يحكوا فيها المتأثرين بهذا الحدث حول الحدث. كانت الفائدة العلاجية من جلسة الاستماع الجماعية كتير أعلى من العلاج الفردي. ففي بعض المشكلات اللي إحنا بنعيشها كمجموعة لأننا ننتمي لمجموعة بنعاني منها، هاي ممكن هضمها في مجموعة بطريقة كتير أفضل من العلاج الشخصي. فهذه من يعني كلما قللنا تأثرنا بالعلاج الغربي كلما توجهنا إلى تدخلات جمعية أكتر. وزي ما حكيت لك إنه لما شفنا الناس بطريقة عضوية أورجانيك بيساعدوا حالهم في غزة، في هناك الشيء كثير اللي ممكن إنه نتعلمه، إنه مرات في تدخلات اللي بدها تعيد للأولاد جزء من تجربة الحياة المناسبة للأطفال، إنه نقعد معهم نغني، نقعد معهم نرسم، نعلمهم يكتبوا ويقرأوا، الأطفال اللي تسكرت عليهم المدارس للسنة الثالثة على التوالي. فالواقع الفلسطيني بيجبرني إني أتحرر من قيود العلاج الغربي في كثير من المناحي. العلاج الغربي بيقدس الحيادية السياسية، يعني تعتبر عيب كبيرة إنك تحكي بالسياسة إذا أنت مختص في الصحة النفسية، يعتبر جرح في كفاءتك المهنية. هلأ طبعا هذا حق يراد به باطل، هذه طريقة لتسكيت الأطباء ومختصي الصحة النفسية عن القهر وعن ال الأثر أثر القوة الذي يبطش بالناس. إمتى تزعزع هذا التأكيد على الحياد؟ لما صارت الأحداث بأوكرانيا، الكثير من المؤسسات العالمية للصحة النفسية عقدت اجتماعات اللي فيها صوت سياسي واضح مؤيد للأوكرانيين و يعني يشجب روسيا. بتذكر كنت في مؤتمر طب نفسي كبير، مؤتمر صحة نفسية كبير في روما اللي هو عالمي، Global Mental Health Summit اسمه. وعلى عكس المتوقع
تم افتتاحه من قبل زوجة الرئيس الأوكراني إلينا زيلينسكي، اللي يعني أجت وقدمت صوت سياسي في مؤتمر للصحة النفسية. هذه كانت تعتبر عيب كبيرة سابقا لهذا الحدث. كان إذا أنت بدك تحكي شوي عن فلسطين وتجيب الواقع السياسي، يكون في تسكيت فوري، إنه إحنا بنحكيش بالسياسة، إحنا مختصين صحة نفسية، ممكن نحكي بالإجراءات العلاجية. ف... ف يعني هناك الكثير اللي ممكن أن ننتقده في هذا المجال. واحدة من الأشياء اللي بحب أعملها بالدورات اللي أنا بعطيها عن تفكيك الرؤية الاستعمارية في الطب النفسي، هي استعراض تاريخي لكيف علماء النفس ساهموا بتعبيد الطرق للاستعمار. يعني في واحد مثلا اسمه بنجامين راش، اللي كانت صورته هو من القرن 19، نهاية القرن 19 وفي القرن 20، طبيب نفسي أمريكي، وكانت صورته موجودة على رابطة الأطباء النفسيين لحتى سنة 2015. هذا عنصري بشكل كبير. كان يقول إنه النيجريتيود من يعني اللي هي كلمة سيئة تصل يعني يوصف بها الأسود. النيجريتيود هي نوع من أنواع الجذام اللي يؤدي لأنه جلدك بيصير أسود وعقلك بيضمحل. هذه كانت النظرة تبعته. في واحد تاني فرنسي مشهور اسمه أنطوان بورو، اللي أسس مدرسة الطب النفسي في الجزائر، هو وابنه كمان طبيب نفسي وإله زملاء. كل إنتاجهم البحثي كان بيورجي كيف إنه الأم الجزائرية تفتقر لمشاعر الأمومة، كيف إنه النورث أفريكان الشمال إفريقي بدائي وشهواني ويفتقر للتحضر ولص وغير يعني غير نزيه بالمعاملات تبعته. فكانت هذه المقولات اللي كانوا يقدروا يخلقوا بحث يشير إليها أو يؤكدها، كانت تستخدم في تعبيد الطرق للاستعمار. اللي بدي أحكيه طبعا في نماذج عديدة، مثلا من الناس اللي بيصنعوا المقاييس النفسية. في ستانفورد بينيه مقياس مشهور للذكاء، استنتج إنه الناس من أصل لاتيني ومكسيكي هم أقل ذكاء من الرجل الأبيض في أمريكا، طبعا وبناء عليه السياسات بتنعمل بحيث يتم إقصائهم من اتخاذ القرار أو من لعب دور فاعل بالقرار السياسي. اللي خلاصة القول إنه الطب النفسي بيعطي سلطة قوية للمشخص. إذا أنت بدك تسحب المصداقية من حدا والمقدرة على الفعل من حدا، بدك تقول عنه مريض نفسي. في بلدنا انتشر الكثير من الأبحاث اللي بتقول لك 80% من الفلسطينيين عندهم مرض نفسي، نسبة عالية جدا بيعانوا من اضطراب ما بعد الصدمة. هلأ إحنا في عنا ألم نفسي كبير، بس هذا الألم النفسي مش بسبب سوء تفكير عندك أو قلة كفاءة شخصية عندك. أنت عندك ألم نفسي لأنك بتواجه واقع مرير، واقع بقهر وبطحن. الأبحاث النفسية اللي بعضها انعمل من البنك الدولي مثلا، اللي تستنتج إنه عدد هائل من الفلسطينيين عندهم مرض نفسي، هي تساهم بفرض صورة نمطية للفلسطينيين، إما إرهابيين وإما مضطربين نفسيا. ففي الحالتين الفلسطيني بفقد المصداقية تبعته. فإحنا يجب أن نكون واعيين بأنه نقول نعم في معاناة نفسية، ولكنها لا تساوي المرض النفسي. المرض النفسي بيعني إنه مشكلتك فردية وبدك تروح وتتعالج علاج نفسي. لكن أنت إذا متألم نفسيا، الأم اللي عندها ألم نفسي شديد لأنه فقدت ابنها، هي مش مريضة نفسيا، وأنت مقهور لأنه تم إذلالك على حاجز، هذا ما بفقدك مصداقيتك.
وما بدك علاج وكأنه المشكلة تبعتك شخصية لأنك مش متكيف على هذا الواقع. فإحنا يجب أنه نكون يعني أن ندرك على المختصين النفسيين إنهم يدركوا قديش الأدوات تبعتنا حساسة، وإنها ممكن إنها تسحب المصداقية والوكالة والقدرة على الفعل من البني آدم، ونكون إحنا مدافعين وأنصار للحفاظ على قدرة الناس وقدرتهم على الفعل ووكالتهم الشخصية، مش نستخدم أدواتنا بإضفاء الصفة المرضية عليهم اللي بتجردهم من هذه الأشياء. بتفق معك، بس في عندي شغلة. في مشكلة صارت معي على الحاجز، أنا مضطر أتعاطى معها، وبذات الوقت أنا لساتني بمرق على نفس الحاجز. مش عارف أتجاوزها. في مشكلة عندي بالتعبير والمشاركة، بندفع حالنا دفع باتجاه إنه نعبر ونشارك ونصير يعني كذا، بس بنفس الوقت بعرف إنه البارانويا اللي ربينا عليها وإحنا صغار فعليا حمتنا بأماكن ما أو برمجتنا وخلتنا نستعد لتحقيق ما أو سؤال ما. في بحس كمان بذات النقاش تبع يعني المعايير الغربية، وإذا بنفع نقول المعايير التحررية، يعني بحط حالي مكان مستمعين ومكان حالي كمان بنعلق بالنص. يعني هلأ أرجاي أنا على الشيء الجماعي والفردي، بس بالحالة هذه إيش نعمل؟ يعني أنت حكيتي إنه أنا بمعنى أنا مش معرف حالي مريض، بس أنا عندي مشكلة ما، بس أنا بدي أتجاوزها بس مش عارفة أتجاوزها. أنا بالنسبة لي حاجز شرطة في اسطنبول وأنا مارك بالسيارة بيعمل لي وجع في البطن مباشرة لليوم. أوكي، ومش عارفة أتجاوزها. هلأ يعني عارف أعبر عنها وأشارك فيها، بس كمان طب إيش نعمل؟ يعني أنا عندي مشكلة، بس مش لازم أقر إنه هاي المشكلة بتعمل لي مشكلة تاني. بس شو أساوي؟ أولاً ممكن إنك تحكي عن هاي المشكلة مع مجموعة أخرى إلها نفس التجربة، بوجود معالج اللي يساعدكم إنكم تديروا حوار عن هذا الموضوع، وبيساعد بحافظ على الوكالة الشخصية لكل واحد منكم، بحيث إنه أنتوا تقدروا تساعدوا بعض من تجاربكم المختلفة. هذه طريقة. أو إنك إذا بدك تتوجه لعلاج فردي، العلاج الفردي يجب إنه يكون جوهره مش شو مالك، شو الغلط اللي فيك، يبقى جوهره شو اللي جرالك، ما الذي حدث لك، مش إيش المشكلة اللي عندك، ما الذي إيش المشكلة اللي حصلت لك. شوف الفرق هذا كتير صغير، ولكن بيخلي والله ما هو صغير. هذه منطقة انطلاق اللي بتخلي النهج العلاجي تماما مختلف. في فرق بين شو مشكلتك، لأنه إذا مشكلتك بدها تنحل بيني وبينك، أو إيش المشكلة اللي صارت معك، عشان نرجع لك الوكالة بإنه كيف ممكن تحل المشكلة اللي جرت معك. الافتراض هو إنه مش أنت اللي عندك المشكلة، إنه المشكلة صارت عليك، صارت لإلك، وبدنا نفكر بكيف إنك تلاقي كون يعني تعمل إجراءات معينة بتساعدك إنك تتغلب على هاي المشكلة، مع الاعتراف إنه المشكلة هي خارج الذات تبعتك. أوكي. بذات السياق الفردي والجماعي، بتشوفي أحيانا أنه خاصة هلأ يعني مع الريلات الكتيرة والتسويق الكثير والإقبال الكثير، يعني أنت ذكرت شيء على السوشيال ميديا، بس هذا إشي أكثر إشي بيستفزني بالحالة هاي. أنا يمكن قلت لك سنتين وأنا بحضر لحوار مثل هذا ومتردد وخايف من تبعاته على المستمعين، بس لما بتيجي بتشوفي هيك ريل مجاني، مرحبا أنت صحيت من النوم فتحت الثلاجة لقيت فيها كذا، أنت عندك PTSD، تعال أحكي لك كيف ممكن تتعامل معه. فيعني بخضوا الناس خض. بس كمان صرت أطلع عليها من مكان تاني، إنه غالبية الحلول الجماعية والتحررية عم تطلب مني دور وأنا تعبان. فبحس كمان الناس صارت بتهرب، خاصة هلأ فترة الإبادة، عم تهرب هروب من باتجاه المسارات الفردية، تجنبا أو هروبا من كمان أدوار إضافية مطلوبة منها تعملها بالمساحة الجماعية. شوف هلأ إحنا في كل عصر من العصور وفي كل مكان جغرافي على الأرض
هنالك أشخاص بيعانوا من مرض نفسي زي ما الناس بيعانوا من أمراض جسدية. المشكلة اللي عم بتصير هي إنه الأدوات الغربية حالياً عم بتورجينا إنه الأفقر أمراض، المضطهدين أمراض، المستعمرين أمراض. يعني هي عم ترفع نسبة المرضية وين في عوامل فقر واضطهاد وظلم و يعني بنية اجتماعية قاهرة. هذه المشكلة. أنا لا أنكر أنه هناك مرض نفسي اللي يجب أن يعالج لدى الطبيب النفسي والمختصين النفسيين، ولكن يعني حذري هو من إنه مش قادرين نميز مرات إنه اللي متغلب بالحياة أو بيعاني من ظروف قاهرة عم بيصير إنه عم بلجأ لحلول فردية وكأنه هو اللي فيه مشكلة. وهون إحنا ممكن يعني أن نضفي الصفة المرضية على عدد كبير من الناس. خليني أعطيك يعني مثال دقيق عشان نبسط الصورة للناس. في نموذج من 5 أسئلة اللي يعني اقترحته منظمة الصحة العالمية، اللي هو فحص العافية النفسية. بيسألك إذا نمت كويس، إذا فقت منتعش ومقبل على شغلك، إذا استمتعت خلال الأسبوع الماضي. أسئلة بسيطة زي هيك. إذا كان جوابك رديء أو يعني جوابك متدني على هذه العوامل، بيقول لك إنك أنت بحاجة لفحوصات دقيقة أكثر للمرض النفسي. هلأ تعال نتخيل إنه هاجم المستوطنين على ترمس عيه ولا على حوارة وحرقوا بيوت ونهبوا وكسروا السيارات وقتلوا لهم شاب بهالمنطقة. هذا الإشي بصير يعني ما فيش أسبوع ما بصيرش فيك هيك إشي، وإنت رحت على أهل المنطقة هاي ووزعتنا المقياس العافية النفسية. سألت الناس إذا فاقوا مستمتعين وبدهم يروحوا على شغلهم ومقبلين على يومهم وكان أسبوعهم جيد. الطبيعي إنه الكل أو الغالبية العظمى من الناس راح يبقى جوابهم رديء، أرقامهم سيئة متدنية على هذا المقياس. الاستنتاج إنه روحوا افحصوا حالكم إذا عندك مرض نفسي هو استنتاج خاطئ، لأنه هذا المقياس يغفل الحدث القاهر اللي تعرض له هاي الفئة من الناس. ردة الفعل، أقول لك إشي، أنا برأيي إنه اللي بيتعرضوا لأحداث قاهرة من هاي النوع وبيجي بقول لك إنه مقياسه كتير أرقامه كتير عالية على المقياس، أنا بيني وبين حالي بدي أسأل قديش هذا الإنسان عنده تعاطف مع المجتمع. هذا اللي يبدو لي غريب، مش إنه الإنسان يبقى متأثر بما يحصل حوله هو الغريب. فهذه المقاييس فعالة ومنيحة في ظروف ما فيها أحداث بتهدد وأحداث فيها هالقد خسارة وفقدان زي اللي إحنا عايشين فيها. إحنا يجب إنه نخلق الأدوات الملائمة للظرف تبعنا. هلأ أنا هذا الكلام ما بدي ينسمع غلط ويقول إنه لا إحنا ما فيش عنا مرضى نفسيين وكل الناس بيعانوا من الحالة السياسية. كمان هذه مغالطة اللي فيها تعليق كل إشي على شماعة العنف السياسي. إحنا في عنا عنف سياسي مشترك ولا واحد فينا بدون ما يتأثر، بس في عنا كمان أمورنا الشخصية، العلاقة مع الأزواج، مع الأبناء، صورتنا عن الذات اللي نشأت من ترباية إمنا وأبونا لإلنا، تركيبنا البيولوجي، جهازنا العصبي والموصلات العصبية اللي فيه. فهذه كمان شغلات إحنا المقيم الجيد هو لا يهمل كل هذه النواحي، ولكن ما بيفهم إنه القهر السياسي هو مشكلتك الشخصية، وبفهم إنه القهر السياسي هي مشكلة جماعية وحلولها خارج الذات، وفي عندك مشاكلك الخاصة اللي هي داخل الذات اللي يجب أن نعتني بها. فهذا هو التوازن بين إدراكنا للشيء الفردي وللتجربة الجماعية وأثرها. وأنا برأيي لأنه حجم المصابين هائل في فلسطين اليوم، يجب أن نبدأ بالمساعدة الجماعية، نقدم
الكثير من الدعم النفسي في إطار جماعي، تنتشر في فلسطين حلقات ومجموعات ومساحات الاستماع والتشافي اللي تعقد لمجموعات من الناس اللي تجربتهم متشابهة. ومن خلال هذه المجموعات كثير من الناس رح يتحسنوا ويشعروا أقوى، ولكن رح يكون فئة أبسط اللي بدها تدخلات فردية. فإحنا يجب أن نبدأ من الصورة الكبيرة وبعدين نتوجه للإشي الصغير. لا يمكن إنه نحط كل فلسطيني على كرسي علاج، هذا غير واقعي، ويعني أكبر بكثير من قدراتنا البشرية وقدراتنا المادية في فلسطين. طب يقول قائل أنه كمان يعني لأجل عودة لكل فكرة كمان أنه في مسار هروب من الشيء الجماعي، أو الذهاب باتجاه المسار الفردي هو هروب من المسار الجماعي في لحظة أنه مطلوب إشي. بس كمان فيها إذا بنفع نسميه مجتمع العاجزين على الفضاء الافتراضي الإلكتروني، بتفشش ببعضه، يعني يحمل بعضه المسؤولية. فأنت كمان لما بتيجي بتحكي لنا أنه هذه العينة الكبيرة، المساحة الكبيرة اللي أنا بعتقد يعني كمان أنت أكدت لنا بهذا الحوار أنه ما في ناجي من هاي الإبادة. السؤال فعليا شو شكل الأثر اللي صار عليه بالسنتين هدول. بس بالفضاء دكتورة، بالإنترنت، بالسوشيال ميديا عم نشوف الناس عم تتفشش ببعض وتصدر أزماتها سواء الفردية أو الجماعية على بعض. كيف هاي الناس فعليا بدها ترجع تحكي مع بعض مرة تانية وتتعامل أو تعمل هاي الحلقات اللي أنت بتتفضلي فيها؟ بدي أعطيك مثال أحمد. آه، المثال يعني أنت رح تدركه لأنه شائع جدا في مجتمعنا. لنفرض إنه أنا وياك إعلاميين، أو إحنا التنين أطباء، أولاد كار، أولاد مهنة واحدة. قلة الموارد وتحكم المؤسسات العالمية فينا وتجربتنا بالصدمة الجمعية والوضع السياسي الخانق رح يخلينا نفقد الثقة ببعض. الصدمة الاستعمارية مش بس بتحطمك أنت كفرد وبتخلي صدرك يوجعك عند الحاجز وبتأثر علي أنا وبتخليني ما أعرفش أنام، كمان هي تفقدنا الثقة ببعض. المجتمعات المستعمرة والمضطهدة بيزيد فيها الاقتتال الداخلي، تنعدم فيها الثقة، بيصيروا الناس يتنافسوا على الفتات، يشككوا ببعض، يخونوا بعض. تعرفها هاي الأعراض. إذا أنت بتتوجه لمعالج فردي وأنا بتوجه لمعالج فردي، ممكن إنك أنت تتخلص من وجع المعدة وأنا أتخلص من قلة النوم، لكن لن تعاد بناء الثقة. فقط تجارب العلاج الجمعي هي اللي راح تعيد ثقتنا في بعض. شايف هذا الإشي اللي إحنا بنخسره. التأكيد كتير على العلاج الفردي بيساعدك في مشاكلك الشخصية، ما بيساعدك إنه نطيب ونشافي النسيج الاجتماعي اللي أنا وياك انخلقنا فيه. فعشان هيك يجب إنه نفكر في منهجيات مختلفة. مش بس إنه غير ممكن إنه نعالج كل فلسطيني بشكل فردي، كمان غير كافي ما بيجاوب على بيضل في مناطق 48 كل يوم بينقتلك 3-4 على الاقتتال الداخلي، وفي قتل للنساء بشكل عالي. بضل إنه في القدس الناس مستعدين يرفعوا على بعض سكاكين عشان موقف سيارة. بضل بالضفة الناس بيزاودوا على بعض بالوطنية وبتهموا بعض بالتخوين وبالتسحيج وبتصرفوا بطريقة فيها تنافر ومناكفة بشكل بالغ. فهذه الظواهر الاجتماعية هذه امتداد للصدمة الاستعمارية اللي الطبيب النفسي التقليدي والمعالج النفسي التقليدي ما عنده حلول لإلها إذا بضل يمارس بالطريقة الغربية اللي هو تعلمها. عشان هيك إحنا مجبورين إنه يبقى عنا نظرية معرفية مختلفة وطرق ممارسة مختلفة، لأنه تجربتنا مختلفة.
والغرب ما أعطانا حلول لها، خلق لنا المشكلة وما أعطانا الحلول. إحنا مجبورين إنه نيجي بالحلول المناسبة. أنا بدي أحكي لك إنه يعني أنا مقتنع تماماً باللي أنت بتقوليه، بس كمان عم يعني طمعان إنك ترجع هيك تورجينا الصورة من فوق. بس أنا كنت سجلت حلقة بشهر 9 2023 مع أخصائية حول اضطرابات الطعام تحديداً، يعني كيف علاقتها كمان بالاستعمار وتحت الاحتلال. ومن وقتها فعلياً يعني كنت طرح أو طرح أكثر التفكير بالسؤال الفردي والجماعي، لأنه داخل بيوتنا يمكن هيك أبسط إشي يعني بحب أحكي دايماً للأصدقاء دايماً، طاولة الأكل في عليها سلوكيات يعني طالعة من البيت مشتركة قدر الإمكان. إذا في واحد فعليا طلع وحل سلوك ما لحاله بصير في خلل على الطاولة، لأنه هو مش بس مجرد تعبير عن قلق ولا غضب ولا ردة فعل على كذا، هو كمان تعبير عن عاطفة ما. فإذا فعليا صار في خلل، أنا ممكن أفقد تواصل بيني وبين أمي اللي هي معتادة سنين طويلة وهي يعني تتعامل معي بالأكل بهاي المعادلة، غير إذا بكون فعليا في هذا النقاش الكبير على طاولة الأكل إنه هذا السلوك لازم نديره بشكل تاني أو لازم نتعامل معه بشكل آخر يعني. ونفسه نفس هذه طاولة الأكل أو سلوكنا عليها بنقدر ناخده فعليا على مستوى المجتمع ككل دكتورة. بس بمكان تاني كمان أنت بداية الحوار كنت يعني أو حكيتينا بشكل غير مباشر قد إيه إحنا مخدرين عاطفيا اليوم، وقديش فعليا يعني مذوتين ومتعاملين مع شعور العجز على إنه ليبل. ففعليا حتى الواحد بيطلع يعني يا إما بعرف حاله كعاجز وبعفي حاله من أي شيء، أو بيطلع بقول بسب على العاجزين الآخرين. يعني هيك في هذا السلوك اللي موجود. في ناس اليوم صار عندها شك بإنسانيتها، يعني عندها شك بأنه قادرة تعطي عاطفة لأبنائها، قادرة تعطي عاطفة لعائلتها. كيف إحنا فعليا قبل ما نفكر نعطي أصلا بدنا نرجع نستعيد الثقة بأنفسنا إنه رغم كل هذا اللي شفناه وعشناه واللي عم نستعد له نفسيا إنه ممكن يتكرر في بيوتنا وعلى ناسنا وأهلنا، نستعيد ثقة بنفسنا بأنه إحنا لسه واقفين على إجرينا وقادرين نعطي عاطفيا ونفسيا وقادرين ندعم. أظني إنه في روشتة شخصية لكل واحد. كل واحد لازم يسأل هذا السؤال بينه وبين نفسه ضمن المعركة الكبرى هاي اللي إحنا عايشينها. وين الزاوية اللي أنا فيها؟ إيش منطقة النفوذ تبعتي؟ إيش اللي أنا بقدر أعمله بكفاءة؟ إيه، بقدر أربي أولادي منيح، بقدر أزرع فيهم مبادئ كويسة، بقدر أستغل الظرف الحالي إني أثقفهم عن الواقع تبعنا. إيه، إحنا الطب الغربي موقفه إنه نتخلص من الألم، نتخلص من الغضب. دونالد ترامب اقترح إنه غريتا لما أجت على سفينة مادلين قال إنه هاي بنت غاضبة يجب إنها تعمل كورسات لإدارة الغضب. إحنا بنفهم إنه الألم هو إشارات ربنا أعطانا إياها، خلق أدمغتنا بحيث إننا نشعر بالألم وبالغضب وبالحزن، لأنه هذه إشارات لازم نفهم معناها، هي بتوجهنا، هي بوصلة. أنت حزين، هذا الحزن المفروض يحركك باتجاه معين. أنت غضبان لأنه الغضب بصحيك إنه في عندك قيم ومبادئ تم الدعس عليها، فأنت غضبان لهذا الإشي، فبدك تعيد استكشافها وتتوجه. فإحنا يعني يجب إنه الناس يدركوا إنه المشاعر الصعبة ما انخلقت عشان إحنا نمسحها ونبعد عنها. إحنا بنخسر كتير داتا إذا إحنا بنهرب من المشاعر الصعبة. المشاعر الصعبة موجودة عشان إحنا نحللها ونفهم مصدرها من وين أجت، وهي بتقولنا إنه لازم نعمل تغيير، فهي طاقتنا ووقودنا من أجل التغيير. السؤال إيش منطقتنا، منطقة النفوذ تبعنا اللي بنقدر نحدث فيه تغيير؟ لأنه إذا أنت بتحاول تحدث تغيير في غير منطقة نفوذك بدك تتحول إنك من الناس اللي بيسبوا على العاجزين، ماشي؟ بس منطقة التغيير هي اللي لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. شو وسع؟ يعني هاي وسعك إنه في ناس وسعهم بالمال، ناس بالعلم، ناس بالمعرفة، ناس بالطاقة البشرية، ناس بالتخطيط.
فهذا الإشي اللي لازم إحنا نعمله وندرك إنه على صغره هو مساهمة بالاتجاه الصحيح. وأنا هون بدي أنبه من شغلة تانية اللي يمكن جاي من دافع نرجسي شوي. الناس اللي بيستصغروا، اللي بيقولك يا بعمل إشي كبير يا بعملش من مرة، فيها افتراض نرجسي، وكأنه إحنا الأشخاص الفرادى عندنا حل خلاق وبده يعمل أثر كتير بالغ. في افتراض نرجسي، في افتراض بالعظمة بهذا الطرح. إدراكنا لمحدوديتنا كبشر واكتفائنا بالرضا إنه إحنا عملنا الماكسيموم اللي شخص زي بيقدر يعمله، هذا هو الحد الأقصى، هذه هي منطقة نفوذي. بلكي إذا أنا وأحمد بنتعاون على شغلة معينة نعمل شوي نوسع منطقة نفوذنا، بلكي إذا أنا وأحمد 20 زينا بنقدر ننتج أكتر. فأظني السؤال يعني إذا بدي أعمل وصفة بتنفع للناس هي إنه خليك مع الشعور بالألم وحلله وافهمه وشوف الإشارات لوين بيوديك، لأي اتجاه بده إياك تروح. الإشي الثاني إنه حاول إنك أنت تدرك منطقة النفوذ تبعتك اللي فيها ممكن إنك تعمل تغيير. حاول إنك أنت تشبك مع آخرين وتبني فريق. بحاجة إحنا لا نثق ببعضنا لحتى ما نقدر نبني فريق، وهذه شغلة إحنا مصابين فيها بشكل جمعي من ميراث الصدمة الاستعمارية. لكن العلاج الجمعي بيساعدنا إنه نبني الثقة من خلال العمل الجمعي والعمل مع فريق. إحنا بنوسع منطقة النفوذ تبعنا. بس إحنا كتير مرات بنتحرك كفرادى أو على مستوى عائلتنا أو على مستوى أصحابنا المقربين، لأنه في عنا خلل بالثقة اللي انزرع بيناتنا كأداة استعمارية. من ناحية تاني بتعرفي على الروشتة نفسها في ترند اليوم كمان موجود اسمه عقدة الناجي. فإحنا يعني من كتر ما بتم استخدامها كمان والناس تستحضرها كتفسير أو كتحليل أو كشماعة، ففقدنا التواصل معها. بطلنا عارفين شو معنى عقدة وشو معنى ناجي، مين الناجي بالمعادلة هاي. وفي تعرفي حتى الناجين في حالة من المزايدة، ناجي نزح مرة، ناجي نزح مرتين، ناجي جوا غزة، ناجي برا غزة، وناجي من برا غزة، من غزة وغيره. فبنفع بس تشرحي لنا تقطري لنا هذا الإشي بسياقه السليم في هذا الحوار، عقدة الناجي؟ هذه كمان من الألفاظ النفسية اللي في مبالغة وتوسيع باستخدامها. عقدة الناجي هي جاي بالأساس من الناس اللي بيخرجوا من ظرف صادم، بالذات من مناطق الحروب، وبعديها بيشعروا بالذنب والتقصير تجاه أقاربهم وأصحابهم والآخرين اللي كانوا عايشين معاهم بنفس الظروف، بس هم ما قدروا إنهم يخرجوهم. فهم يعني أنا شفت مثلا بعض الناس اللي تمكنوا إنهم يخرجوا من غزة في إيطاليا في أستراليا، وحكوا بشكل صادق عن إشي بيشبه إنه يعني يكاد يوصف بإنه هو عقدة الناجي. بس كمان بالنسبة لهدول الناس في افتراض إنه لو ضلوا هناك كان بيقدروا يعملوا إشي خارق يحموا الآخرين. فمرات بتيجي عقدة الناجي لتخبي الشعور بالعجز. يعني الإنسان مش كأنه أسهل عليه إنه يشعر إنه مذنب من إنه يقول أنا كنت عاجز. فبيجي هنا افتراض شوي مرات بيبقى متخيل. إمتى بنقول هذه عقدة الناجي؟ لما الافتراض يبقى متخيل، افتراض إنه هو كان بإمكانه إنه يحامي عن الناس اللي كان معاهم. مرات بيبقى هذا متخيل. يعني لما بيقول لك مثلا إنه أنا بشعر بالذنب بإنه تركت خواتي هناك أو تركت أمي وأبوي هناك. ما هو أنت كان ممكن إنك لما تكون معاهم لا بتقدر تحامي عن نفسك ولا بتقدر تحامي عنهم، بلكي وإنت برا بتقدر تشتغل، بتقدر توفر مال اللي يساعدهم شوي، بتقدر تعمل التشبيك اللي تحاول إنك تنقذ حدا تاني منهم. فهي عقدة الذنب أو عقدة الناجي أولا مرات تستخدم كتير في غير مكانها. كتير مرات ناس اللي بدهم
يعني يقولوا لك إنه إحنا نشعر شيء تجاه غزة بس مش عم نعمل، بيحاولوا إنه يعني يحطوا هذا كغلاف اللي يقولوا إحنا بنعاني من عقدة الناجي، فهذا استخدام خاطئ لإلها. مرات بيبقى عن جد الناس بيشعروا بالذنب، ولكن هذا الذنب مش في مكانه الصحيح، لأنه مش هم اللي بيعملوا إساءة للناس اللي تحت المقصلة، إنما هم في عندهم افتراض خاطئ إنه لو هم معاهم تحت المقصلة بيقدروا ينقذوهم، وهذا الكلام غير صحيح. فعشان هيك بنسميها عقدة الناجي، لأنها مش مزبوطة، مش في مكانها الصحيح، مش يعني هو ذنب بغير موقعه، هذا بغير مكانه، وهو بيخبي الشعور بالعجز، وكأنه الشخص ما بيتحدث عن العجز، بيتحدث عن شعور بالذنب اللي هو مش ذنبه، مش هو اللي عامل. وضمن نفس هذا التفسير بتوقع المنشورات اللي احنا بنشوفها انه في حدا بكتب انا مش قادر اتخيل انه غزة رح يتم احتلالها فعلا واحنا قاعدين بنتفرج، او حدا تاني فعليا بكون حكى يعني صار تليفون مع صديق يعني او صديقة في غزة وحكى انه ما عندوش شو ياكل وكمل يومه. ونفس كمان هذا المسار اللي هو يعني البعض بسميه انكار، البعض بسميه هروب. شوف، هذه لا تسمى عقدة الناجي، هذه بقصد يعني ضمن سياق العجز أكثر. ضمن سياق الصدمة، ضمن سياق صوت. الصدمة. الصدمة بتذهلنا، الصدمة واحدة من ردود الفعل لها إنه هيك، إنه الإنسان مصاب بالذهول، ويدرك إنه إمكانيات عم تنهار إمكانياته الشخصية أمام الاحتياج. يعني كأنه لما الناس بيكتبوا هيك أشياء، هم بشكل شخصي ومباشر طلب منهم إشي، أو أدركوا إنه الواقع ال الآني يتطلب منهم إشي كتير يفوق قدراتهم، فهم بيعبروا عن الألم النفسي والضغط من جراء هذا الإدراك. وهذا مشروع يعني الإشي، الناس بيعبروا عن حالهم لأنه بيضيقوا ذرعا بهذا الوضع، ولا بأس إنهم يعبروا، ما في مشكلة، ما في مشكلة. السؤال هو مرة تانية إنه طيب تعال ندرك منطقة النفوذ تبعنا، ونحاول إنه على المنطقة الضيقة إيش بنقدر نعمل. وراح يضل هناك ألم كبير ووجع وضغط نفسي كبير، اللي دائما لازم يحركنا إنه نعمل شيء تجاه الواقع. يعني طبيعي إنه نبقى متألمين، طبيعي إنه نبقى مذهولين، هذه أشياء مش مرضية. والافتراض إنه إحنا راح نضل نتحرك لدرجة إنه نشعر بسلام ورضا كامل عن الذات قبل ما تخلص المأساة هو افتراض خاطئ. دكتورة بدي أحكي لك شكرا على القوة، أهلا وسهلا يعني مش فيك. شكرا على الحوار، شكرا على الثقة، شكرا على تحويل هذا يعني إذا عنوان الحلقة كيف نتعامل يعني مع مشاعر العجز أو هذا السؤال بالأساسي، فشكرا أنه على الأقل الواحد عرف مساحاته، المساحات اللي ممكن يعني يوقف على إجريه فيها وبعدين ينطلق ويعمل شيء أو يكون مفيد. وشكرا على هيك على تصفيت يعني هذه المشاعر اللي موجودة جوانا كلياتنا. احنا في تقارب نعطي مساحة مفتوحة للضيف من غير أسئلة. أنا يعني أطلت عليك بالأسئلة، شكرا، ممنون لك، بس يعني هذه مساحتك، إذا حبيت تضيفي تأكدي هذه شهادة يمكن يعني بعد سنتين من الإبادة. آه ف فبعطيك المايك لأي إضافة، لأي مشاركة، لأي مداخلة بدك إياها، تفضلي. آه، أظن إنه يعني إحنا تطرقنا لكثير مواضيع، لكن أنا بس بدي أكد إنه آه، معركتنا مع الهيمنة ومع الاستعمار لا تقتصر على غزة، ولن تنتهي بنهاية المأساة في غزة. هي معركة طويلة، يمكن ذروتها في غزة وفي فلسطين، ولكن أنا بعتقد إنه الدروس المستفادة من تجربتنا الفلسطينية يجب إنها آه، تجمعنا مع كتير من الشعوب اللي المستعمرة واللي تمت إبادتها
واللي اليوم هي بتحاول تنهض من جديد. تجمعنا معهم بمعنى إنه إحنا يجب إنه نطور حساسية كمان ومعرفة ونستفيد من الخبرات تبعتهم، وكمان لازم تبقى عنا لغة جامعة بحيث إنه نستفيد منهم كمناصرين ومؤيدين لإلنا. إحنا إلنا تجربة مباشرة ملهمة بوقوف جنوب إفريقيا معنا، وهذا الإشي جاي من الصدمة التاريخية تبعتهم. فبنشوف إنه الشعوب اللي مرأت بأزمات مشابهة ما فقدت إنسانيتها وما فقدت دورها المهم في مناصرة العدالة، بالعكس هي أخذت الصفوف الأولى. وهذا أملنا إنه هذه المأساة اللي حصلت في فلسطين تجعلنا أشخاص وشعب أفضل، حساس تجاه المآسي الإنسانية. لن تنتهي المعركة بما سوف يحصل في غزة أو بما حصل في غزة. إحنا معركتنا أطول، وهذا جزء من سؤال إيش دورنا كبني أدمين، إيش دوري كإنسان أنا على هذه الأرض. فشكرا لك على هذا اللقاء. شكرا لك، يعطيك ألف عافية. السلام.